وليدات، وليد وجوج بنيات تبارك الله عليهم، حتى هما كلهم معايا في جونيس جلوبال. درت une carrière financière. J'avais préparé une licence en gestion des entreprises en 1983. J'ai intégré la RAM en tant que responsable financier. Je m'occupais de tout le contrôle les comptabilités Agence Royale Air Maroc en Europe. Entre nous, j'avais toujours la vocation commerciale. كنت كنحس براسي دائما عندي واحد الميول لو كوميرسيال، والحمد لله اون فوا تعطاتني فرصه خرجت داكشي اللي كان عندي ديال التجاره اللي كنت كنحس به à l'intérieur de moi-même، واللي الحمد لله ça a donné un très bon résultat لدرجه انني خديت ماشي الاستقاله ديالي ولكن مغادره طوعيه من الخطوط الملكيه المغربيه، وسمحت في ان بوست تري امبورطون في لاغام، ان بون سالير، مي معمرني لحد الان الحمد لله من 2005 لحد الان جي جامي ريغريتي لو فيت كو جي كيتي لاغام. بالعكس فرحانه بلا سيتوياسيون ديالي باسكو درت اون اوتر كارير تبارك الله في الام ال ام، وعرفت بزاف ديال الحوايج. انا تنقول الا كانت المدرسه ولا الجامعه قريت فيها وخديت فيها بزاف الكثير من المعلومات. الخطوط الملكيه المغربيه حتى هي كانت اون غروند ايكول بور موا، ولكن لا بلو غروند ايكول، المدرسه الكبيره ديال الحياه واللي خلات مدام امينه هي مدام امينه دابا، وهو الام ال ام اللي كنت بديته من 2003 والحمد لله انا مازال فيه، واللي تعلمنا فيه بزاف د الامور. علاش بغيت عطيتكم هذه الرساله في الموجهه لكم؟ باش كاينين الناس اللي كيتخوفوا من الام ال ام، كاين اللي كيتخوفوا من لي سالير يفرقوا عليهم لو سالير. انا تنقول بالعكس، سورتو دو نو جور دابا هذا القرن 21 مع كورونا، مع لا كومونيكاسيون ديجيتال، مع تو سكي هاد ليكسبلوزيون تكنولوجيك اللي دارت ديال الام ال ام وديال لونتربرونيا وديال لو بيزنس اون جينيرال. الوغ نرجع لو بيزنس ديالنا ونرجع للجونيس جلوبال ولا فورماسيون اللي اختارينا اليوم. اختارينا اون فورماسيون كي كالكي carrément على لا بريزونطاسيون ولا لو بلان دو ريمونيراسيون ولا دوك 6 الارباح اللي كل واحد فينا من حقه بيان سور باغ ايتاب، مرحله بمرحله. و اون ا جوجي نيسيسير، قلنا راه من الواجب ديالنا نشرحوا لكم هادوك 6 طرق الربح. ما غاديش نشرحوهم لكم اليوم بون بريزونطاسيون، ولكن غادي نشوفوهم نقطه بنقطه، وغادي نوضحوا لكم بالضبط اشنو لوبجيكتيف ديال اي ربح وكيفاش كتربحوه وكيفاش كتوصلوا ليه واش خصكم ديروا واش خصكم تعملوا باش توصلوا لهذاك النقط ديال الربح اللي غادي تشوفوا ان شاء الله معنا. الوغ كنعرفوا حنا جونيس جلوبال بلا تبارك الله عندها ان برودوي دو كاليتي ودايره لينا ان بيزنس دو كاليتي، لا فونت دو كاليتي. وحتى نتوما ملي تختاريتو من طرف الناس اللي عرضوا عليكم خصكم تعرفوا بلا راه فوزيت دي بيرسون دو كاليتي، دي بيرسون اللي شافوا فيكم الناس اللي عرضوا عليكم بزاف ديال المبادئ وبزاف ديال النقاط اللي هما ايجابيين اللي تيخليو الانسان يمشي بعيد في هاد لو بيزنس. مي كيف ما قلنا داك النهار في النقاط اللي كنوصلوا فيها في النجاح، خاصنا ديما لا باز شنو هي لي كونيسانس. لا باز هو لا باز ديال النجاح هو لو سافوار. دونك هاد السبت اللي كنتلاقاو فيه والايام الاخرى كاع اللي كنديروا فيها لي فورماسيون كناخذوا فيها وكنعطيو باش نفهموا الامور اللي حنا حطينا فيها رجلينا وباش ننجحوا فيها ونمشيو فيها لقدام. دونك اليوم اون بريباري وجدنا لكم هاد 6 نقط الربح،
وكان لي الشرف انا والاخوان تبارك الله مدام زينب ومسيو العسري باش غادا نتكلم لكم على هاد جوج النقاط الربح الاولين. ونبداوها بالنقطه الاولى ديال الربح، واللي قبل منها بغيت نشير لكم لواحد واحد نقطه مهمه بزاف. عاد ملي كتعرضوا النهار اللي كنبغيو نحضروا اللي تيكون عندنا لو بلان دو ريمونيراسيون الاثنين والخميس، وتنكونوا عارضين على الضيوف ديالنا باش يحضروا معنا، فيت اتونسيون ا دي بتي بوين. هادو بغيت غير ندير لكم ليهم ان بتي رابيل. تاكدوا بلا الضيوف ديالكم انستالين زوم ملي تعرضوا عليهم، شوفوا معاهم واش مانستالينو، الا ما كانوش مانستالينو انستاليو برومييرمون. دوزيامون اكدوا لهم على لا بونكتواليتي، بلا كنبداو مع 8:30 وخاص الحضور يكون مع 8:30 باش يبداو من الاول حتى الاخر باش يفهموا تو سكي فا سباسي في لا بريزونطاسيون. مهمه. وانتوما واحد 15 دقيقه قبل ديما ديروا ان رابيل لهذوك الضيوف ديالكم باش يوصلوا في الوقت مع البدايه ديال لا بريزونطاسيون. الوغ لو بروميير بوين ديال جونيس. كيفاش كنبداو مع جونيس؟ كومون اون ديمار مع جونيس؟ كيفاش كنبداو مع جونيس؟ جونيس ملي كنبداو معاها كلنا تتقول لك جونيس تتخلص واحد لو دروا، كتخلص هذاك لو دروا بوغ ديماري. كلنا خلصنا واحد لو دروا ديال 31.45 $، اللي حنا في المغرب خلصنا 320 درهم. الوغ هاد لو دروا اللي تنخلصوه ديال 320 درهم كنخلصوا به لو فيت كون سوا اسوسيي مع جونيس جلوبال. مني كنبداوكم اسوسيي مع جونيس جلوبال كتعطينا في باغمي لي دروا ديالنا، كتعطينا الحق باش نشريو من عندها بلو بري دو غرو ونبيعو بلو بري دو ديتاي، وكتعطي لينا حق في واحد لو سيت اللي تتعطيه لينا بيرسوناليزي. كل واحد فينا دابا عنده ان سيت بيرسوناليزي ديالو اللي عنده فيه كاع لي برودوي ديال جونيس، واللي il suffit باش يبارطاجيه باش يدير البيع ديالو في عبر هذاك لو سيت. كتعطينا هاد لا بوتيك اللي كتسمى اون بوتيك اون لين، ولا اون بوتيك اون لين. سي اون بوتيك اون لين راه بحال الا عندك واحد المتجر اللي هو فيرتوال اترافير الانترنت، واللي انت تقدر تبيع في العالم كله وانت في بلاصتك. ما هز لا برودوي ما كتدق على شي حد وتوصل ليه ترونسبور لو برودوي نهائيا. هذاك لو سيت ديالك اللي تتعطيه لك جونيس في الدقه الاولى وانت il suffit باش كتصيفطوا لو كليون ديالك ولا لا كليونت ديالك فين ما كانت في العالم كله باش كتشوف لي برودوي اللي كتعرضهم عليها. وبيان سور اون فوا هاد لو كليون ولا لا كليونت كتشري من عندك هاد لو برودوي، انت لا كوميسيون ديالك كدوز عندك. هادشي غنهضروا عليه من بعد. انا دابا هضرت لكم كيفاش كنبداو، كيفاش انا خصني نشرح لهاد لا بيرسون اللي بغيتها نضم ليا واللي بغيت نبارطاجي معاها هاد لوبورتونيتي، كيفاش كنشرح ليها هاد الامور باختصار en résumé. كتزيدنا ان بيرو اللي هو لو باك اوفيس، لو جي موبيل، اللي اي واحد فينا دابا داخل عنده سون سيت بيرسوناليزي وعنده لو جي موبيل ديالو، واللي هو اللي كيتصرف به بان مو دو باس ديالو. هاد لو جي موبيل شنو هو؟ هاد لو باك اوفيس شنو هو؟ سامبلومون ان بيرو ديالك اللي فيه عندك فيه لا سيكريتير، عندك فيه لو كونطابل، عندك فيه كاع لي مويان qui peuvent زعما être utile ليك باش تبع لو بيزنس ديالك فريمون على لا لتر. كتبع لو بيزنس ديالك على سكوند بري
اي حاجه اي موفمون وقع عندك كتدخل للجي موبيل ديالك كتلقى لا سيتوياسيون ديالك فريمون او طون غيال. وهذه الي تري امبورطونت دون لا ميزور او اي واحد فينا دار ان بيزنس ولا دار تجاره ولا دار اي حاجه تيعرف اشنا هما الامور اللي كتكون خاصه. وغير داك لو سويفي الا ما كانش عنده ان كونطابل اللي يتبع ليه الامور ديالو راه امبوسيبل يتبعها هو بوحدو نهائيا. دونك عطيتكم اون ايدي على كيفاش كنبداو مع جونيس مني تنخلصوا ديك $31 45 اشنا هما لي ضوا ديالنا على جونيس واشنو كنكتسبوا مع جونيس. وهادو غير هاد لي دو بوين الاولانيين ديال ان سيت بيرسوناليزي افيك ان باك اوفيس فيرتويال اللي كتعطيه لك لا سوسيتي راه فريمون كتنقص عليك تقريبا 80% من المشاكل اللي تيكونوا في التجاره العاديه اللي كتكون في متجر واللي خصها اللي يبيع معاك واللي يقابل معاك والمسائل كلها. دونك une fois qu'on démarre on est associé. alors كندوزو ليطاب الثانيه اشنو تيكون عندنا من ارباح وهادو هما اللي كنسميوهم لي بونوس دو ديتاي وهما اللي كنسميو هامش الربح. اون فوا كنبداو مع جونيس الارباح الاولى اللي كتكون عند اي واحد في الدقه الاولى وهي مني تيبدا يدير البيع ديالو تيبيع بثمن البري فونت بوبليك تيبيع بثمن الديتاي وهو تيشري بثمن الجمله. جو ميكسبليك. كل واحد فيكم الا دخل الجي موبيل وشاف لي برودوي اللي كاين في المغازان وشاف الاثمنه اللي كاينه عنده في لي برودوي راه غادي يلقى واحد الثمن اللي حطه لينا جونيس واللي حنا كنستافدوا منه اون طون كو مومبر مع جونيس. ولكن مني كنبغيو تنبيعو بري فونت بوبليك وهذاك لو بري فونت بوبليك اللي كنبيعو به حنا في كاع لي مومبر سي لو ميم بري اللي كيكون محطوط في لو سيت اللي كنعطيو للزبناء ديالنا اللي بغينا نبيعو ليهم لي برودوي. ولا مارج بينيفيسيير اللي كتبقى عندكم بين الثمن ديال الجمله والثمن ديال الديتاي كتمشي كتراوح من 15% حتى ل 40% على حسب اي منتوج. المنتوجات ديال جونيس كلهم عندهم واحد لا مارج هذاك الهامش ديال الربح ديال كل برودوي ماشي كلهم كيف ب 40% ماشي كلهم ب 15% ماشي كلهم ب 20%. وهذا الشيء كلشي عندكم في لوتي دو طرافاي ديالكم مني كتشوفوا اي منتوج كتعرفوا شحال عندكم ديال الارباح فيه. وناخذوا ليكزامبل اللي عطينا هنا ديال السيروم لو شوشو ديال لا غام لومينيس. لو سيروم تيخلي لكم تقريبا 52 درهم 52 الوغ 52 51 دولار تقريبا 500 حتى 520 درهم في كل حبه ديال السيروم بعتوها. Le sérum est très demandé. Le sérum, c'est un produit اللي تبارك الله فيه لي فاكتور دو كرواسونس كي ديباس ل 200 اللي مطلوب بزاف واللي كيشري كيبغيو يعاود يشريه. الا درتو غير واحد العمليه حسابيه غير مع السيروم نديروا ليه غير 500 درهم د الربح اللي كتطلعوا منه. الا بعتو غير 10 ديال السيرومات 10 ديال لي زونيتي دو سيروم راها 5000 درهم. ما نهضروش على لي زوطخ برودوي اللي تبارك الله تا هو واحد ينسيك الاخر. دونك هاد الهامش الربح ولا هاد لا مارش بينيفيسيير اللي عند اي واحد فيكم ملي كيبدا راها معممه للجميع. ندوزو الامور الثانيه. الى تتشوفوا في هاد لو بونيس داكيزيسيون دو نوفو بارتنير حيت اي واحد فينا عنده الحق يبارطاجي هاد لوبورتونيتي مع الناس اللي بغاهم يكونوا معاه. ودائما كنلحوا على هاد القضيه حنا تنعزلوا الناس اللي بغيناهم يكونوا معنا ما كنعيطوش لاي واحد يكون معنا. الناس اللي كنبغيو نبارطاجيو معاهم هاد لوبورتونيتي سي دي جون كون شوازي
اللي تنعرفوا فيهم واحد الصفات مميزه وبغيناهم يكونوا معنا. دونك انت الا كنتي في الفوق وبارطاجيتي هاد لوبورتونيتي مع جوج الناس، واحد ادغوات واحد اغوش، وهادوك الناس كل واحد دار واحد اغوش واحد ادغوات، هاد المجموعه كلها اللي باقيين اسوسيي، هنا باقي ما تنهضروش على لي باك، باقيين كلشي غير اسوسيي، خلصتوا لو دغوا باش بديتو وباقيين اسوسيي، كلكم تتاخذوا اللي 15 حتى 40% ديال الارباح على البيع والشراء. ولكن مني كتبدا تاخذ في الباك ديالك، هذاك لو باك اوتوماتيكمون كناخذوه. علاش كناخذوه؟ حيت كنكونوا حنا محتاجينه، الناس اللي دايرين بنا محتاجينه، العائله ديالنا محتاجاه، الاب الام الاخت، حيت لي كومبليمون اليمونتير ولا لا غام لومينيس كلشي تنحتاجو هاد لي برودوي. دونك طو او طار كناخذوا لو باك ديالنا اللي كنعزلوه بيان سور، واللي هو محطه لينا الشركه دي باك ديجا شوازي، وهاد لي باك تندخلوا حتى هما في الجي موبيل ديالنا وتنمشيو لو ماغازا وتنكريو بون، كنشوفوا لي باك اللي محطوطين وكنعزلوا على حسب لو بوزوان ديالنا. هاد لو باك الاولاني اللي كناخذوه كاملين كلنا كنصحوا لي ممبر ياخذوا دي باك لي برودوي اللي هما محتاجينهم باش يستعملوه، باش يكونوا كونفانكو، باش يمكن لهم يبيعوا، حيت الا ما كناش كونفانكو اون بو با كونفانكر، فقير شيء لا يعطيه. دونك خصنا ناخذوا لو بروميي باك ونستعملوه، بيان سور ملي كنستعملوه كنكون عندنا ديك الجرأة، كتكون عندنا ديك الثقة في النفس والثقة في المنتوج باش كنقدروا نبيعوه. هاد لي باك كاينين بليزيور باك، عندنا بزاف ديال لي باك، وهادو هما لي بونوس ديال لي نوفو بارتنير واللي كنسميوهم بالعربيه ربح الاحاله. اشنا هما هاد لي باك؟ لي باك كنبداو بلي باك بازيك. لي باك بازيك هو اقل شيء يمكن لك تاخذه. هاد لو باك بازيك كيجينيري لينا 100 سي في، وكيطلع واحد لا كوميسيون ديال $25 للسبونسور ديالك. بغيت نوضح هاد النقطه، الله يخليكم، نقطه مهمه بزاف. انت اون طون كو نوفو اسوسيي، اون فوا كتاخذ لو باك ديالك، سوبوزون خديتي لو باك بازيك، هذيك 100 سي في كتطلع للسبونسور ديالك ماشي لك انت، وال $25 كتطلع للسبونسور ديالك ماشي لك انت. انت اش كيطلعوا لك؟ كيطلعوا لك لي سي في ديال لي داونلاين ديالك، ديال الناس اللي دخلتي انت تحت منك، مني تياخذوا لي باك ديالهم انت كيطلعوا لك نفس الشيء. خداو لي باك بازيك كتطلع لك 100 سي في بلس $25، خداو لي زوطخ باك كيطلعوا لك هذاك الشيء اللي كنشوفوا. كاين لو باك بازيك هو اقل شيء ناخذه، تابعوا لو باك سوبريم اللي كيجينيري 300 سي في السبونسور الفوقاني وتيعطيه واحد $100 دو بونوس. كاين لو باك جومبو اللي كيجينيري 400 سي في اللي كيطلع للسبونسور ديالك مع $200. وكاين لو باك امباسادور اللي كيطلع 500 سي في السبونسور ديالك و$250. وهاد القاعده حتى هي الناس اللي معاك لتحت اللي دخلتي وبارطاجيتي معاهم لوبورتونيتي نفس الشيء كتطلع لك انت، هادوك لي سي في وهادوك لي كوميسيون الى خداو هاد لي ديفيرون باك. دونك لو سيستيم بينير ديالنا هو هذا. اون فوا كتولي انت ديستريبيوتور كتاخذ لو باك ديالك، ولي بيرسون ا دروات ا غوش اللي كيدخلوا معاك، حيت حنا اي واحد كيدخل معنا اول واحد كنديروا ا دروات، الثاني كنديروا ا غوش، باش نمشيو بداك لو سيستيم بينير لي دو جامب كيف كنقولوا. وهذه راه سي اون تري بون ايدي، باسكو الا ما عندناش جوج رجيلات ما غنوقفوش على الصح. الا وقفنا على رجيله وحده غادا تخوى بينا الاخرى ونطيحوا، الا وقفنا على هذه غادا تخوى بينا الاخرى ونطيحوا. دونك مني تنبداو نتوما فوزيت او ميليو، درتي ان ا دروات ان ا غوش، درتي لو باك ديالك وليتي ديستريبيوتور. هاد الناس اللي ا دروات اللي خداو هنا ليكزامبل ديال جميله وجمال، جميله خدات لو باك ديالها بازيك الى جينيري 100 سي في تطلع لك انت،
جمال خدا ان باك بازيك حتى هو الى جينيريسيون طلعت لك انت وطلعت لك 25 دولار ا droite et à gauche عندك 50 دولار دو كوميسيون بلس 200 سي في اللي جمعتي دي فيول ديالك ا droite et à gauche. دونك هذا هو لو سيستيم بينير اللي تنمشيو به وتتبقى لا دوبليكاسيون بيان سور واللي غادي نشوفوها ان شاء الله من بعد ما الا كان شي حاجه غادي تزاد نتسناو السي العسري الا عنده شي حاجه ما يضيف على هاد لي دو بوين اللي قلت ولا مدام زينب اللي دائما تنقول انا ميرسي بور لو بارطاج اي لا بارطاجي افيك موا هاد لوبورتونيتي مني طحت عليها هي الاولى ما نساتنيش لا هي والسي العسري و جو سوي غافي ديتر parmi mes enfants mes anciens enfants واللي هما دابا الوالدين ديالي وانا كنفتخر بهم. لاله زينب السي العسري si vous avez quelque chose à rajouter مرحبا. Merci Madame Amina, merci Mamati et ma fille في جونيس. alors حتى حنا لينا الشرف انك تكوني معنا وتنضمي معنا ونكونوا كفريق واحد ان شاء الله الى القمه. ميرسي بور هاد اكسبليكاسيون ديال هاد لي دو بوين. ديجا قبل ما غادي نزيد غير دو بوين ان شاء الله غادي نساليو هاد لو بروميي بوين لو دوزيام بوين وغادي نشوف السي العسري حتى هو نعطيه الكلمه الا كان مازال عنده ما يضيف وغادي ان شاء الله نحلوا لي ميكرو باش ناخذوا لي كيسيون ديالكم ديال لو بروميي بوين و لو دوزيام بوين باش كوم سا يعني ملي نشوفوا نطرقوا لو تروازيام بوين نكونوا هضمنا مزيان داك لو بروميي اي لو دوزيام بوين. الوغ انا يا ديجا مدام امينه تبارك الله الى تو تكسبليكي انا ان بوين اللي بغيت نعاود نضيفو سي لورسكون دي في لو بروميي بوين عندنا داك لو بينيفيس من 15% حتى ل 40%. ما نساوش ان داك لو 15% تقريبا عندنا من لو 15% حتى لو 25% ديال لي كليون بريفيليجي. هذاك لي كليون بريفيليجي اللي حتى هما مدام زينب اكتيفي الميكرو ديالك عافاك. وي سي العسري كتسمعني دابا. الوغ عاود ان دوزيام بوين قبل ما نعطي لا بارول سي العسري. هذا لو دوزيام بوين هو مثلا انا دخلت كاسوسي خلصت 31 دولار اللي هي في المغرب 320 درهم. دخلت معايا كيف شارت دابا ان بوين مدام امينه الصياد ولا حطيت واحد ادغوات عندي 25 دولار اي 100 عندي 25 دولار اي 100 سي في و اغوش 25 دولار اي 100 سي في ولكن انا باقي اسوسي. الا كنت اسوسي دونك نقدر نربح البونوس. يعني انا باقي ما خديتش الباك ديالي يلا خلص 320 درهم الا دخلت معايا شي كيلكان اي انسكريبسيون دخلت معايا واحد ادغوات واحد اغوش وهاد لي دو بيرسون هما خداو لي باك je peux gagner les bonus sauf les points sauf les CV. les CV ما كنربحهمش انا كيطلعوا لي سبونسور اللي فوق مني كيبقاو يطلعوا كاع لي سبونسور اللي فوق مني يعني بدون عدد كاع الناس اللي فوق مني كاملين كيربحوا داك لي بوين ولكن لي بونus جو بو لي غاني. هادو هما لي بوين اللي بغيت نضيف و جو سيد لا بارول مسيو العسري. تفضل السي العسري. وي ميرسي مدام زينب ميرسي مدام امينه بيان اكسبليكي. دونك بالنسبه لي انا ما عندي ما نضيف هاد لي بوين بيان ديتايي ولكن كيف قلتي الاخت زينب نحلوا لي ميكرو اللي بغى اللي عنده شي سؤال ونديروا نقطه نظام يرفع يديه كوم سا نعطيوه البارول ونشوفوا لي كيستيون. ميرسي بوكو في هاد لي دو بوين بيان سور. وي مدام هالة تفضلي. وي مدام هالة. السلام عليكم جميعا. تبارك الله عليكم. Félicitations. Vous êtes toujours à la hauteur. Juste, j'ai une question concernant la carte. Je veux avoir des informations كيفاش نتحصلوا عليها ou des informations concernant les pays. Pour la Tunisie, on n'a pas accès à la carte.
Et je veux savoir quels sont les pays qu'on peut avoir la carte. Et merci beaucoup. مدام هلا بالنسبه للوكا ديالنا حنايا اللي كنا خدينا لي باك من فرنسا جاونا لي كارت ديالنا. بالنسبه للوكا ديال لا تونيزي انا جو ني اوكين ايدي. الا كانت مدام زينب عندها فكره ولا سي العسري عنده فكره يتفضلوا Non, la يجوا. Tunisie, on n'a pas accès. Oui, justement. تفضلي زينب Oui, تفضلي. oui, merci Sylvie. Alors بالنسبه لي كارت ماشي كاع لي بيي كلهم فيهم لي كارت. الوغ كاين بالنسبه لفرنسا سي فغي فيها لي كارت. بالنسبه لو كا ديالي انا و بالنسبه لدوله قطر حنا عندنا لا كارت و جوستومون انا غنعطيكم مون اكسبيريونس. بالنسبه لا كارت اشتغلت بها الي اكتيف. دخلت يعني خلصت بها ان ريستورون شريت بها ميم تيريت بها في غيشي اوتوماتيك يعني عاديه كوم اون كارت بونكير اي ميم جي باي دي باك ولا لي انسكريبسيون دونك كنخلصوا بها بحال اون كارت اللي عندنا اون كارت بونكير. ولكن بالنسبه لو بيي اللي كتكون اصلا اوتوريزي داك لا كارت سوبوزون حنا مثلا في المغرب وما عندناش لا كارت. مثلا دابا الناس مثلا اللي خداو لا كارت فرنسا راه ما غاديش تخدم لهم في المغرب الا سوبوزون كل المغرب ان شاء الله في لوفيرتور ديال المغرب ما كانش عندنا لا كارت. دونك مثلا الا انا درت لونجيسترمون في ان بي و لا كارت اني با فاليد ما غاديش تخدم ليا. كتخدم لا كارت في لو بي اللي فيه لا كارت فاليد اللي فيه ديجا في الباك اوفيس في نورمال. انا عندي فكره على ليطالي فيها لا كارت. بالنسبه لقطر فيها لا كارت. بالنسبه لفرنسا جو بونس با فيها لا كارت مدام امينه. سي لا كارت ديالنا خدمنا بها حنا اون فرانس خلصنا بها لي باك. تمام وي دونك هذه هي هذا هو الفكره عندي. Merci beaucoup, Madame Zine. S'il vous plaît, j'ai une autre question, si vous le permettez, concernant le Smart Delivery. مدام هلا مدام هلا بغينا نديروا واحد النظام في هاد لا فورماسيون الله يخليك. بغينا الاسئله غادي دابا اون فا نوتي فوتر كيسيون ولكن ما غنجاوبوش عليها دابا. بغينا نبقاو مطرقين غير هاد لي دو بروميي بوين اللي هضرنا عليهم. D'accord, merci beaucoup, Madame Amina. Avec tous mes respects. ملي نوصلوا لي ديليفري ان شاء الله غادي نجاوبوا. ان شاء الله. وي السلام عليكم. السلام عليكم المجموعه الرائعه كلشي بخير نتوما مزيانين؟ سلام. صافا معكم الياس العكاري كي دايرين مزيان؟ صافا سي الياس لاباس عليك؟ صافا الله يخطيك لاله امينه كنشكركم بزاف على هذه المبادره الله يجازيكم بخير زعما شكرا بزاف على التوضيحات اللي عطيتو. بغيت انا نعطي واحد ماشي سؤال ولكن توضيح على حسب الاجتماع اللي درنا مع سي خالد. هو قال لنا بان راه على لي كارت غادي يكونوا ان شاء الله في الدول ديال المغرب العربي دونك هو غادي يخدم على هذه القضيه باش يكونوا عندنا دي كارت بونكير داكوغ بور لو مغرب العربي ان شاء الله مع الوقت بيان سور. وي سي سا وي داكوغ فوالا صافي. وي ميرسي سي الياس. ميرسي سي شكرا. ميرسي. Donc, c'est l'Asri, je crois qu'on peut passer au troisième point. Il n'y a pas de question, Mazel. Et on peut que payer avec la carte, on ne peut pas retirer l'argent. Donc, Rajobat, Madame Zineb, on peut retirer l'argent dans le pays qui est les filles autoriser la carte. Oui, justement, Madame Amina, j'ai retiré mon argent, les بالريال القطري بيان سور. انا ربحتها بالدولار وخديتها بالريال القطري وكتاخذ لاصوم اللي بغيتيها. جربت كاع جميع لي روتيرمون ديال لاكارت كلهم جربتهم. دخلت الريستورون دخلت ان كافي تيريت بها في الكارت غيشي خلصت بها اون انسكريبسيون خلصت بها ان باك. دونك كل شيء الحمد لله دازت بخير وعلى خير. دونك الله ما يكونوا حنا من يتحل لو بيكو ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يا رب. Donc, il n'y a pas de questions. Nous la formation d'Iana. Merci, Madame Amina. Merci beaucoup, tous les distributeurs. Alors, Inch'Allah, nous la formation d'Iana.
Alors voilà, pour terminer l'explication اللي بدات فيه déjà Madame Amina, بالنسبة la personne اللي كياخذ لو باك ديالو كيتسمى بالنسبة لنا ان ديستريبيتور، يعني كيولي اكتيف ملي خدا الباك ديالو ابتداء من الباك ديال بازيك équivalent ديال 100 CV. Ça c'est le minimum. Alors à partir de la position ملي كيباريني معاه واحد دو بيرسون كيف قالت الاخت امينه، واحد دغوات واحد اغوش، اوتوماتيكمون لو فيت باش ياخذوا لي باك ديالهم حتى هما غيوليو اكتيف. هنا كيتسمى كنتسمى انا ونعتبروا روسنا في هذا لو شيما سيفو، كل واحد فينا غيعتبر راسو كاين فوق وغيبقى يدير الناس ديالو دغوات اغوش. ملي كيكون واحد ادغوات واحد اغوش، ليكزومبل ديال جميله جمال، اوتوماتيكمون كنتحول من لا بوزيسيون ديالي كوم ديستريبيتور كنولي اكزيكيتيف. الوغ هنايا اكزيكيتيف لو فيت باش نسمعوا هذا لو نو هذا، اول حاجه كنستافد منها بيان سور كاع لي سيفي اللي كيجيو تحت من تحت مني، لا ميم شوز بالنسبه لو ديستريبيتور. ولكن لا ديفيرونس اللي كاينه كو اكزيكيتيف عنده الحق يستافد من لي سيكل. يعني باش تبغي نوضح لكم مزيان، ملي كنكون واخد الباك ديالي وكاينين الناس تحت مني كيديروا لي باك، بيان سور كيطلعوا ليا لي سي في، ولكن جامي ما كيتصرفوش باش يوليو ديغان. ولي سي في كنعرفوهم كيتكوميلاو، كنجمع واحد المجموعه من لي بوين ديال لي سي في باش كنصرفهم كيوليو دي سيكل اللي ابري هادوك لي سيكل كيتصرفوا ليا كناخذ منهم فلوس. الوغ ا بارتير ديال لا بوزيسيون اكزيكيتيف اللي هو واحده دغوات واحده غوش كلهم اكتيف لي باك ديالهم، عندي الحق انني نربح هادوك لي سيكل. دونك الا كان جمال واخد الباك ديالو، جميله واخده الباك ديالها، لا بروميير دي شوز عندي واحد البونيس ديال الا خدا لي باك كما شرحت الاخت امينه، ونمشيو بلو مينيموم ان باك بازيك. دونك اول حاجه عندي واحد البونيس ديال 25 دولار شاكان، واحد 25 دولار ا دغوات واحد 25 ا غوش، بلس لي سي في ديال داك لو باك، وقلنا مينيموم سي 100 سي في دو شاك باك. دونك هنا عندي 100 سي في ا دغوات 100 ا غوش. الوغ بيان سور لا ديبليكاسيون ضروري خصها تكون. الوغ شنو تندير؟ كنخدم مع جميله وكنخدم مع جمال باش حتى هما يديروا نفس الخدمه هذه ويطلعوا اكزيكيتيف. دونك هنايا الا كان وحده دغوات وحده غوش، ليكزومبل ديال لطيفه فاطمه ديال مسيو جمال، كيطلع اوتوماتيكمون كيولي اكزيكيتيف وعنده الحق حتى هو ياخذ لي سيكل. لا ميم شوز بالنسبه لسي جمال. دونك عطينا ليكزومبل ديال جميله، دابا نعطيو ليكزومبل ديال جمال. عنده سلوى سعيد حتى هو كياخذ بيان سور لي سيكل ديالو، كيتسماو بالنسبه لجميله وجمال لا بروميير جينيراسيون ديالي، مي سعيد سلوى فاطمه لطيفه كيتسماو ما دوزيام جينيراسيون. هنا بيان سور ما كايناش لي ليميت وما كايناش يعني انه انا في بلاد ما نقدرش انفيتي، عندي الحق انني نعرض الناس ديالي في لو موند دونتي وفين ما كاينه لا سوسيتي جونيس. دابا ندوزو لدوزيام بوين ديال الابدومادير ديال ريزو بينير. اون فا فواغ لي زافونتاج ديال لو سيستيم بينير. لو سيستيم بينير نعطيو ليكزومبل ديال لا بلاين ديالي اللي كاين فوق، عرض عليا انايا سيفو، دونك راه باينه في لو شيما. دونك في لا بروميير جينيراسيون ديالي اللي واحد ادغوات واحد اغوش، راه الناس يعني باينه في لو شيما. لو بروميير نيفو ديالي عندي الحق انني نربح لي سي في، وهاد الناس اللي كاينين واحد ادغوات واحد اغوش اللي كاينه في لا بروميير جينيراسيون عندهم الحق حتى هما يانفيتيو الناس ديالهم ويديروا لي انسكريبسيون كيتسماو لا دوزيام جينيراسيون. وبيان سور حتى هما عندهم الحق لا دوزيام جينيراسيون عرضوا الناس ديالهم كيتسماو لا تروازيام جينيراسيون. مي كاين هنا واحد القضيه كو يقدر انني واخا نكون يعني انا عرض عليا لو سبونسور ديالي هاد لو سيستيم بينير، يعني كيعطيني واحد لو كان اخر كو
السيد اللي عرض عليا حتى هو كيدخل معايا في لو طرافاي ديكيب وكيبارطاجي معايا لو طرافاي اللي كيدير اللي نقدر نربح منه انا وليكيب ديالي وغيربح منه حتى هو. دونك هذا هو ليكزومبل ديال لا فام اللي حطينا في الاخر، كو اي واحد كاين فوق مني يقدر يحط الناس ديالو اللي غنستافدوا منهم كاملين، وهذا سي ان طرافاي ديكيب. لا ميم شوز حتى انايا يقدر الناس اللي كندخل ابري هما كيبداو يدخلوا الناس ديالهم، جي لو دغوا نحط الناس اللي كنجيب ابري تحت منهم باش حتى هما يستافدوا منهم. دونك ندوزو لي غان في لو سيستيم ديالنا بينير. توجور نفس ليكزومبل، هاد الناس اللي بارطاجيت معاهم هاد لوبورتونيتي وداروا لي زانسكريبسيون تحت مني، هما كيخدموا بيان سور وكيجينيريو دي سي في. الوغ شنو كنربح انايا؟ بيان سور لو سيستيم ديالنا فيه واحد دو بي، واحد ادغوات واحد اغوش، وهاد لو طرافاي اللي كيدار في لادغواتي اغوش كيتكوميلا، كتجمعوا لي بوين ديال لي سي في اترافيغ لي زاشا اللي كيديروا هاد لي بيرسون هذا، اترافيغ لي باك اللي كيشريو كيجينيريو دي سي في. وغنعطي واحد ليكزومبل اللي غادي يكون في كوتي غوش. سوبوزون كاينه واحد 1800 سي في مع ليكيب ديالي اللي كاينه اغوش، وكاينه واحد 900 سي في مع ليكيب ديالي اللي كاينه ادغوات. اشنو كنربح؟ حنا لا ريغل جينيرال كاينه كو كنمشيو لو بي اللي فيها لو ماكسيموم ديال لي سي في، بليتو ديال لي سي في، كناخذ منه 600 بوين. السيستيم دائما كيجيدي راسو في هذه القضيه هذه، وكياخذ من داك لو بي اللي فيه بزاف ديال لي سي في كياخذ فيها 600 سي في. كيمشي دوزيام بي اللي هي لا دغوات ديالي كياخذ منها 300 سي في. ولا ريغل بيان سور 600 بلس 300 ايتيغال 900 سي في، وشاك 900 سي في ايتيغال ان سيكل، ولي سيكل كنعرفوا باللي كنتخلصوا منهم 35 دولار. دونك شنو اللي كيجي من مورا هاد الارباح هادو؟ غنعطي واحد بيان سور بيان ديتايي في هاد لو شيما. هاد ليكزومبل قلنا ديال لي سي في. الوغ هنايا سوبوزون عندي 600 à droite 300 à gauche، شنو هو النتيجه؟ هي 35 دولار. ولكن لا سوسيتي بيان سور كتحدد لينا، كتعطينا واحد الباريم انو با ديباسي شاك سيمين ماكسيموم سي 750 سي في، بليتو 750 سيكل. وكي دي 750 سيكل ملي غنضربوها على 35 دولار، هنايا كنربح في لا سيمين واحد 26250 دولار. دونك باغمي نو الناس اللي سون كابابل اللي غنشوفوا في ليكسبليكاسيون ان شاء الله اللي جايه اللي كيربحوا بليس كو سا، واللي كيربحوها وكيشيتوا عندهم دوطخ سي في وما كيستافدوش منهم. الوغ لا كيستيون هنايا، واش لو كونتور كيحبس في شاك سيمين، اولا هذوك لي سي في اللي كنربح الا وصلت لا فان ديال لا سيمين وخدا لو سيستيم 750 سيكل وكيشيتوا عندي لي سي في اخرين، واش كنضيع فيهم ولا لا؟ نو، ما كتضيعش فيهم، كيتحولوا لا سيمين دابري باش تكوميلي لا ميم شوز. ايسي فوز ايت كابابل باش توصل 750 سيكل تتاخذ واحد 26250 دولار في لا سيمين، والباقي دائما كيتكوميلا مع لا سيمين اللي غادي تجي القدام. الوغ بيان سور بالنسبه لو ديشيب كاين بزاف ديال الارباح اللي كنربحوا فيهم وكيرجعوا علينا يعني المنفعه، وكنصو يعني نديروا نعاودوا نورغانيزيو الحياه ديالنا ونعيشوا الرفاهيه ديالنا اي انسو دو سويت. دونك نمشيو لي بونيس ديال لي ديشيب. اون فا فوار
ملي كنوصل لا بوزيسيون ديال ديستريبيتور جاد اشنا هما المزايا واشنا هما لي كان اللي كنربح. دونك هنايا بوغ اتر ديستريبيتور جاد اشنو خاصني بالنسبه للناس اللي خاصهم واحد ليكسبليكاسيون باش ياخذوا هذا لو رول هذا. انا كنت ديستريبيتور خديت الباك ديالي، اشنو خاصني بوغ هاد لا نوميناسيون؟ alors je dois avoir 4 distributeurs qualifiés avec minimum un don واحد لا لين ديالك que ça soit droite ولا à gauche. دونك هنايا كنهضر على 4 ديال لي ديستريبيتور كاليفي. ملي كنقول كاليفي يعني ديجا ديستريبيتور ça veut dire سي كيكان اللي خدا الباك ديالو. دونك لاحظوا معايا هاد لو شيما اللي كاينه à gauche. دونك ديجا عندي 4 ديستريبيتور، انا الفوق عندي 3 à gauche وعندي واحد à droite. هذا سي لو مينيموم. وملي كنكون بيان سور في هاد لا بوزيسيون اشنو كنربح؟ عندي الحق نربح بزاف ديال الارباح اللي غادي نشرحوها الا شرحنا دوزيام كا بالنسبه للناس اللي ما داروش باغ اكزومبل هاد لو طرافاي داروه بواحد لا فاصون اخرى. يمكن باش نكون جاد يكونوا عندي اوليو ديال 4 ديال لي زيكزيكوتيف يقدروا يكون، لان في لا دغوات 4 ديال لي زيكزيكوتيف، لا غوش يقدر يكون عندي باغ اكزومبل يعني لوكا ديال شي واحد اخر عنده دال 8 ديال لي ديستريبيتور كلهم خداو الباك ديالهم، ماشي دي زيكزيكوتيف ولكن شراو الباك ديالهم بازيك مينيموم ولاو دي ديستريبيتور. دونك لو بروميير كا سي دافوار 4 اكزيكوتيف مينيموم يكونوا 3 باغ اكزومبل ا droite واحد ا gauche. او لا دوزيام كا يكونوا عندي 8 ديستريبيتور مي ا كونديسيون يكونوا مينيموم 3 في واحد لا لين. دونك 8 ناقص 3 كتبقى عندي 5، يعني عندي الحق ندير 5 ا droite باغ اكزومبل و3 ا gauche او لا كونترير. هذه هي لا ريغل اللي خصها تكون الا بغيت ناخذ لا نوميناسيون ديالي دونك ديستريبيتور جاد. وكيف قلنا ان ديستريبيتور يكاليفي كونت الى سي دو ديريكت، يعني لو ديستريبيتور كيكون كاليفي في لوكا اللي هضرنا فيه ا غوش الى عنده جوج ديال الناس ديالو ديريكت اكتيف. ملي كنكونوا اكتيف يعني عنده شاك ديستريبيتور عنده 2 ديستريبيتور اخرين تحت منه اللي كيولي اكزيكوتيف. الوغ هنا شنو كنستافد من لي سيكل اللي نقدر نوصل 750 سيكل باغ سيمين، وكنستافد من لا بروميير جينيراسيون ديالي اللي عندي فيها كلكم عارفين بالله ملي كنوصل لا بوزيسيون جاد عندي الحق نتوشي في لا بروميير جينيراسيون ديالي شحال 20%. دونك هنايا كناخذ من وليداتي ديريكت 20%. علاش؟ على تو لي سيكل اللي كيربحوا هاد الناس هاد الوليدات ديالي كناخذ فيهم واحد 20%. دونك هذه هي ليكسبليكاسيون. supposons un cycle est égal 35 dollars, 20% ديالها هي 7 دولار. Par exemple, Anna, j'ai invité Madame Zineb. Madame Zineb, c'est ma première génération. وهي دارت له الترافاي ديالها حتى هي ولات كتربح لي سيكل، عندها الناس ديالها تحت منها دي ديستريبيتور. شاك سيكل ربحاتو مدام زينب هي كتاخذ اوتوماتيكمون 35 دولار، ولكن انا كناخذ 20% على 35 دولار اللي ربحها هي، ليكيفالون ديال 7 دولار. دونك هاد ليكسبليكاسيون بور لي ديستريبيتور جات. Alors, on va passer la deuxième position, qui est la position Pearl. Alors, la position Pearl, c'est في هذه conditions. الناس اللي بغاو ياخذوا la nomination ديالهم نمشيو للكوتي gauche. Premièrement, كاينين deux solutions. Il y a إما première solution d'avoir 8 distributeurs qualifiés avec minimum 2 dans
واحد لا لين ديال كيكون à droite او لا à gauche يعني dans une ligne différente. L'exemple يعني 8 ديال لي ديستريبيتور كاليفي ça veut dire 8 ديال لي زيكزيكوتيف وغيكونوا 6 بيرسون في واحد لا لين مينيموم و 2 بيرسون في واحد لا لين. et je peux avoir واحد نقدر ندير واحد نكيليبري هاد لي بي هادو نقدر ندير 4 4 يقدر ندير مثلا 5 وندير 2 على 3 باغ اكزومبل ليسونسي كيكونوا 8 ولكن لابد نحط في واحد لو بي 2 بيرسون كاين اللي عنده 8 ديريكت حطهم في واحد لا لين او اللي يقدر يحط واحد ديستريبيتور في واحد لا لين ويكون عنده 7 في لا لين اخرى ما يتسناش لو سيستيم يعطيه لا نوميناسيون ديالو ضروري يزيد مينيموم واحد ديستريبيتور وغيطلع جاد في لو بي الاخر. الوغ كاين واحد دوزيام كا بوغ ايتر بيرل يقدر يكونوا عندك 12 واحد ديريكت ديالك 12 بيرسون كلهم واخدين لي باك ديالهم. ما كنهضرش على لي زيكزيكوتيف غيوليو غيان كو دي ديستريبيتور ديريكت ا كونديسيون مينيموم يكونوا في واحد البي 3 بيرسون و لا ديفيرونس اخرى غادي تكون يعني 9 الناس في لو بي الاخر ويقدر يدير 5 على 4 يقدر يدير 6 6 يقدر ولكن هذه اقل حاجه ضروري. عاوتاني هنايا يقدر الواحد يكون عنده 10 باغ اكزومبل في واحد لو بي وجوج في لو بي الاخر ما يتسناش لا نوميناسيون ديالو ضروري داك لو بي الاخر يكون فيه مينيموم هذه هي لا كونديسيون ديال 3 بيرسون. الوغ اشنو كيربح ان ديستريبيتور بيرل؟ ديجا عنده الحق انه يربح لي سيكل كيف قلنا في اللي مع جاد ليكزيكوتيف عنده الحق يوصل جوسكا 750 سيكل باغ سيمين وعنده الحق انه يربح في لا بروميير جينيراسيون ديالو 20% وعنده الحق يربح 15% في لا دوزيام جينيراسيون. الوغ غادي نشرحوا هاد لو شيف اللي غيجيني في لا دوزيام جينيراسيون. سوبوزون كو انا دائما عطينا ليكزومبل ديال مدام زينب. انا عرضت على مدام زينب سي ما بروميير جينيراسيون. مدام زينب عرضت على مدام حياة سي ما دوزيام جينيراسيون. ملي كدير مدام حياة واحد لو سيكل كتربحو اللي هي في ما دوزيام جينيراسيون هي كتاخد 35 دولار ديالها ديريكتومون ما كيتحيد منها والو كتعطيها لا سوسيتي 35 دولار. مدام زينب طونك هي سي طايحه في لا بروميير جينيراسيون ديالها شحال غادي تاخد؟ ليكزومبل اللي كنا عطينا في الاول غتاخد عليها 20% ليكيفالون ديال 7 دولار. مي انا مدام حياة سي ما دوزيام جينيراسيون اشنو غنربح؟ غنربح عليها 15%. دونك هنايا عندي ليكيفالون ديال 5,25 دولار. غندوزو la troisième position, un distributeur Saphir. Donc, pour être distributeur Saphir, خاصني 12 distributeurs يكونوا كاليفي يعني يكونوا exécutifs. كل واحد منهم غيدير جوج الناس تحت منه غياخذوا الباك. مي ا كونديسيون تكون parmi هاد لي 12 بيرسون يكونوا 3 بيرسون في واحد لا لين وغيكونوا 9 في لانين اخرى. هذا سي لو مينيموم ونقدر نخدم بالليغاليتي 6 6 ولا 5 7 انسي دو سويت. الوغ هنايا ملي كنكون في لا بوزيسيون سفير اشنو كنربح؟ توجور عندي لو دروا ديال لي سيكل ديال 750 دولار وعندي ان gain ديال 20% في ما بروميير جينيراسيون plus un troisième gain اللي هو 15% في ma deuxième génération plus 10% في ma troisième génération. Alors on va voir
اكسبليكاسيون ديال هاد لي سيكل هادو. ليكزامبل دائما ديال مدام زينب انا عرضت عليها سي ديستريبيتريس ديريكت ديالي، هي عرض على مدام حياة، مدام حياة عرض على مدام زهرة باغ اكزومبل. الوغ مدام زهرة توجور هي اللي دارت لو طرافاي باغ اكزومبل ربحات 35 دولار. اشنو كتربح عليها مدام حياة؟ حيت لا بروميير جينيراسيون ديالها عندها 20% اللي هي ليكيفالون ديال كتربح عليها 7 دولار. اشنو كتربح عليها مدام زينب؟ كتسمى في لا دوزيام جينيراسيون ديالها هي كتربح 25 دولار. اشنو كنربح انا اللي كتسمى لا تروازيام جينيراسيون ديالي 10% ديال 35 دولار بليتو واحد 10% ديال 35 دولار اللي هي ليكيفالون ديال 3,5 دولار في ما تروازيام جينيراسيون. جيسبر نكون كلير في هاد لي بوين هادو. دونك بالنسبه لي رول اللي كاينين في جونيس انا غنكتفي بسفير. كاينين هاد لي رول واللي يعني كاينين ناس اللي رابحينهم، كاين اللي باقي ليه ميم با واحد لو رول غيوصل ل 15 رول. وغنشوف واحد ليكزامبل اللي كاين قدامنا. هاد لا بيرسون اللي تبارك الله عليه اللي وي سي العسري يمكن تقطع لك الميكرو. سي العسري شوف الميكرو ديالك. كتسمعني؟ وي دابا كنسمعوك. يلا رجع الصوت سي العسري. داكوغ. كان جاك البارطاج يمكن. وي وي pardon. Donc je m'excuse. Alors voilà كنت وصلت هنا مدام زينب لا. وي جوستومون وي سي العسري. دونك هنا عندنا دي زيكزامبل اللي كيربحوا شاك سيمين 750 سيكل هو هاد لا بيرسون هذا، و ليكيفالون ديال 26250 دولار يعني واحد 26 مليون ديالنا تقريبا شاك سيمين غيان كو في لي سيكل. من غير لو رول اللي فيه هو، حيت هو في لو رول ديال 14 اللي شفنا توتالور. دونك هنايا هاد الناس راه فريمون كاينه اون اوبورتونيتي اللي كتسنانا، وسيرتو حنا في المغرب ان شاء الله غنكونوا باغمي لي برومي اللي غي يكونوا مع لا سوسيتي جونيس واللي غيربحوا هادشي هذا اللي غادي نشوفوا هاد لي رول ملي غادي تكون لوفيرتور كما قالوا يعني الناس اللي هما واخدين هاد المسائل في بزمام الامور ديالهم ان شاء الله اللي غادي يكون لوفيرتور قريب بزاف. دونك اللي نقدر نقول هو اننا نوجدوا لهاد لوفيرتور وان شاء الله كلنا غنستافدوا وكل واحد فينا غادي يوصل لو ماكسيموم ان شاء الله في هاد المراتب. وغادي نخلي مدام زينب سي جامي كاين شي كيستيون، ومدام امينه بليتو الا كانت شي اضافات ابخي نحل ان شاء الله نحلوا لي ميكرو لي كيستيون ديالكم. ميرسي بوكو. وي سي العسري. وي تبارك الله عليك. ميرسي بور ليكسبليكاسيون ديال هاد لي دو بوين اللي هما مهمين، اللي هي كانت النقطه الثالثه اللي هي ربح التوازن، والنقطه الرابعه اللي هي ربح الاجيال. انا واحد النقطه اللي غادي نضيف اللي هي بالنسبه لي بوزيسيون كيف شرح دابا السي العسري، بغيت غير نعاود ناكد عليها ان ابارتير دو جوان
فين عندنا واحد لا كونديسيون سي المينيموم 3 بيرسون في رجيله واحده. انا بيرسونيلمون كان عندي هذا الكا ديال ان ديستريبيتور معايا، درت 8 ديال لي درت 9 باغون ديال لي ديستريبيتور، ولكن ما دارش جاد. علاش؟ لان ما كانش هاد لا كونديسيون ديال 3 في رجيله واحده، كانوا 2 في رجيله و7 في رجيله واحده اخرى. الوغ هذه سي اون كونديسيون اللي كتبدا ابارتيغ دو جاد. دائما نردوا البال ابارتيغ دو جاد فين خصنا نحطوا 3 بيرسون اللي غادي نبقى غادي في لا نوميناسيون ديالي. هنا يمكن غادي يكون واحد التساؤل مع لي ديستريبيتور، غيقول لك ايوا جو بريفير كون كانوا لي هذا لي بورسونتاج في لي باك احسن من لي سيكل. هنا انا بيرسونيلمون كانت طرحت لي هذه الفكره في الاول فاش دخلت، كيف بزاف الناس معكم غادي يطيح لهم هذه الفكره هذه، ولكن بيني وبينكم او كونترير سي القدمه يعني لي سيكل سي انتريسون كو لي بونوس. بالنسبه مثلا لي سي انتريسون بالنسبه لي بونوس ديال لو باك. سا فو دير جو ميكسبليك، انا دخل معايا ان ديستريبيتور داكور، ان ديستريبيتور يعني هذاك البونوس اللي كيربحها مره واحده فقط، حيت كل واحد فينا كياخذ اون فوا بور توت، يعني مره واحده ما كيبقاش يعاود ياخذ كل ساعه ان باك ياخذه مره واحده والبونوس كيطلع مره واحده. ولكن لي سيكل راه سي كل ساعه وكل دقيقه وكل نهار وكل سيمانه وكل شهر. فهذا هو الفرق بين البورسونتاج، علاش حاطه لنا لا سوسيتي كناخذوه فيا دي سيكل، لانهم دائما هاد الارباح دائما كاينين جور جور. دونك غادي نحلوا جو باس الميكرو à مدام امينه لك. مدام زينب انا جو فودري جوست راجوتي ان بتيت بريسيزيون على هذا الشيء اللي قلتي نيت على لي سيكل، علاش لا سوسيتي عطات لي بورسونتاج سور لي سيكل با باغ سور اوتر شوز، باسكو تو سامبلومون لي سيكل تو الموند اون بروفيت. لي سيكل حيت لي سيكل لي 900 سي في كلشي كيستافد منه من التحت حتى الفوق، دونك tout le monde en bénéficie ou دائما pour pousser les gens à faire un travail d'équipe. حيت لي سيكل هذوك لي 300 et لي 600 اللي تيطلعوا على من عند الوليدات لتحت للفوق. دونك هذه حتى هي une raison pour laquelle les pourcentages تيمشيو على لي سيكل حيت هما اللي تيدوروا دائما. دونك Donc, ناخذ des questions. Je sais qu'il va y avoir beaucoup de questions في le système binaire وكيفاش كنحطوا الناس كيفاش كنربحوا. Donc, on passe aux questions وإن شاء الله يكون عندنا des réponses. تفضلوا. بالنسبة لي questions fait des 2 points. Le 3e et le 4e point. ربح التوازن اللي هو le système binaire وربح الأجيال اللي هما les 15% et les 10% et les 5% et les 20% bien sûr. اللي عنده لا كيستيون يز لا مان ديالو كوم سا باش نحلوا ليه الميكرو. ميرسي بوكو. Essayez de poser les questions. Il n'y a pas de questions banales. Je sais très bien que كاين شي حد اللي يقدر يبغي يطرح واحد لا كيسيون يقول لك لا بيتيت كون الناس عارفينها ولا او كونترير هذيك لا كيسيون راه غادي تفيد الناس كاملين. ف نحن بغينا نكونوا ديجا انديبوندون دونك بغينا نعرفوا مزيان ونهضموا مزيان هاد لي 6 بوين دو غان. وي مدام زينب ايفيكتيفمون باسكو هاد لي بوين هادو بهاد لا فاسون باش درنا بهاد الطريقه لا ميثود باش درناهم هاد المره هادي سي تو افي ديفيرون بارابور ان بلان دو ريمينيراسيون بيان ديتاي لان اللي مهم باش يفهمهم لو ديستريبيتور. aujourd'hui حنا كاينين غير لي ديستريبيتور ما معناش لي زانفيتي دونك سي لو مومون جامي باش كاع لي ديستريبيتور اللي معنا يفهموا دو كوا il s'agit منين جايه وعلاش لو بوركوا دي شوز منين كنربح وشنو خصني نربح. vous avez le droit باش تعرفوا لي ديتاي ديال لو سيستيم ديالنا وسيرتو ملي غتكونوا فيرتي راه حتى واحد يعني ما يقدر ما تلقاش اللي يشرح ليك ماشي ما تلقاش مي غادي يكون واحد لو طرافاي كبير. دونك الا استفدنا حنا الاولى لو ماكسيموم غادي نكونوا يعني لا ديبليكاسيون اللي غادي يستافدوا منها الناس اللي غيجيو من مورانا. ميرسي بوكو. واحد لا كيسيون كاين بغيت نزيد عاود واحد النقطه على هذا الشيء اللي قال سي العسري. هاد لا فورماسيون اللي سبيسيالمون ديدي او ممبر
باسكو كيف ما قلت انا بعض المرات كنكونوا في واحد المواقف ولا في واحد الموقف اللي ما كنتسناوش هذاك الانسان اللي تلاقينا به نعرضوا عليه لا بريزونطاسيون. خصنا حنا نشرحوا ليه لو بيزنس، الا فهمنا لو بيزنس مزيان غادي ناخذوا ورقه وستيلو غادي نصوبوا ليه ديك الساعه لا بريزونطاسيون نفهموه. فريمون غتكون عندنا واحد لانديبوندونس كاريمون توتال على نتسناو حتى نحضروا الضيوف ديالنا في لي بريزونطاسيون. بعد المرات كيكونوا شي مواقف اللي خصني ديك الساعه نشرح لا بيرسون اللي تلاقيت بها، وهذاك الشيء علاش هاد لا فورماسيون مهمه، وسورتو الانسان الا ما فاهم شي حاجه يسول عليها. وي اون كيسيون اذا كان ممكن. وي تفضلي مدام الزهراء. وي جوستومون بانت ليا عاد نلقي انا لا كيسيون ديالي. تفضلي مدام الزهراء. اكتيفي لي ميكرو سي العسري. سي بون اكتيفي مدام عندك. وي فوالا. وي السلام عليكم. عليك السلام. تبارك الله عليكم مدام أمينة الصياد، سي العسري، مدام زينب، تبارك الله عليكم، ما شاء الله عليكم. فورماسيون مهمة بزاف. السؤال اللي عندي واش ربح هذوك لي سيكل واش هما كيتحدوا في الجيل السابع؟ يعني قلتوا بأن كنربحوا على الجيل الاول والثاني والثالث والرابع والخامس والسادس حتى السابع. بالنسبه لي سيكل واش حتى هما محدودين في الجيل السابع؟ وي ميرسي بوكو مدام زهرة. بالنسبه لي سيكل عندي الحق انني نربح جوسكو يعني 7 جينيراسيون، ولكن شنو اللي كيطلع ليا؟ كيطلعوا ليا لي سي في. وي سي العسري الا قدرتي تبارطاجي معنا هذاك سي العسري لو بارطاج ديال لي بوزيسيون، لو بارطاج ديال لي بوزيسيون باش كومسا نفهموا الناس. ميم بالنسبه حنا ابارتيغ دو سفير فين عندنا في سفير فين عندنا لي 20% لي 15% اي لي 10%. دونك سفير 25 فين كندخلوا في لي زوتر بورسونتاج. دونك هذاك لو شيما راه عندنا ديجا ليكسبليكاسيون ديال تو لي بورسونتاج. الا قدرتي تعاود تبارطاجي لنا هذا الشيما. Le schéma ديال les rangs. Oui, justement. Bon, c'est bon. Donc, essayez de zoomer à partir de Saphir, surtout à partir de Saphir. Voilà. هنا كتبان، هنا كيبانوا لي بورسونتاج كاملين اللي شفتوا معنا. دونك هنا سفير كاينه 20%، 15% et 10%. دونك هنايا élite directeur كاينه 20% ou 15%, 10% et 5%. هنايا إمرود directeur 20%, 15%, 10%, 5%. وهي دونك لي بورسونتاج على حسب لي بوزيسيون. لي بوزيسيون فين كيتزادوا عندنا لي بورسونتاج. راه هنا راه شفنا هنايا اللي هي دبل ديامون، لي دوبل ديامون حتى لا 7 جينيراسيون هي 5%. هي كتبان لنا هنايا في دوبل ديامون. دونك كل ما طلعنا رتاب، كل ما تبارك الله الريزو ديالنا كبر، كل ما دائما حنا كنربحوا، ودائما الشركه كتعطينا ارباح اللي هي كثيره. مدام الزهراء. مدام الزهراء. وي لا راه دونك كاينه مدام سميره، شفتها مدام سميره حتى هي كانت هازه يديها.
تفضلي مدام سميرة. مدام زينب، مدام زينب، غير باش نعاودوا نشرحوا للاخت زهرة. لي سيكل tant que tu cumules 300 على 600 tu gagnes toujours 35. ولكن هي كتهضر على لي بورسونتاج ديال لا 7e جينيراسيون. هنا كتحد لا 7e جينيراسيون اللي فيها 5%. هما لي سيكل يعني لي سيفي اللي كيجينيو لتحت دائما كيكوميليو ليا بيان سور لي سيكل كنربحهم انايا، سي ان ترافاي بيرسونيل ديالي. مي اللي لتحت يعني كنتوشي على لي جينيراسيون ديالي جوسكا 7e جينيراسيون اللي فيها 5%. برافو سي العتري، هذه هي لا ريبونس باسكو لا كيسيون اللي عطات لا الزهره هي هذه، قالت لك جوسكا كيل بوين نبقاو كنربحوا لي سيكل. دونك لي سيكل سون ايترنيل، تيبقاو عندك لي سيكل حيت سي دي سيكل بيرسونيل ديالك اللي كديرهم. سوف كو لي بورسونتاج ديال لي جينيراسيون تيتحبسوا في 7e جينيراسيون. Alors, je pense كاينه مدام سميرة وقيلا لا؟ لا، انا بغيت غير نهضر على هذا على 7e جينيراسيون، غير بالنسبه لي سولون لي لا بوزيسيون. صافي غير اون اضافه صافي. ما فهمتش اختي سميرة. حيت كاينين فاش درتي لو طابلو كاينين لي بوزيسيون اولا لو غراد سفير ولا هذا، كاين دوطر غراد. انا غير اكتفيت حدي سفير صافي. فوالا اكزاكتومون. انا غير اضافه كنت بغيت نزيدها داك لا 7e جينيراسيون سولون اللي بان ليا في لو طابلو سولون لا بوزيسيون ديال الواحد 7e. وي اكزاكتومون. فوالا اكزاكتومون سي سا. ميرسي. ميرسي. يا با دو كيستيون؟ Non, pas Oui, de c'est une question. Oui. Supposons انا ان ديستريبيتور خدمت على واحد الرجيله اللي هي لا دروات، وهذيك الرجيله لا دروات عطاتني درت فيها باغ اكزومبل اون بيرسون، وهذيك لا بيرسون تبارك الله دارت ان تري بون ترافاي، وانا مازال ان ديستريبيتور داكور. خديت لو باك ديالي ولا بيرسون اللي دخلت تبارك الله دارت ان ترافاي فريمون اكسيبسيونيل، وطلعوا لي دي بوين تقريبا جي كومولي مع لا بيرسون واحد 2000 بوين. وفي لوتروبي ما عندي اوكان ديستريبيتور باقي ما خدمش على لوتروبي. الوغ هاد 2000 بوين واش غتمشي ولا غتبقى ليا، ولا كيفاش غنخدم عليها، ولا كيفاش غتبقى عندي، ولا كيفاش غنربح؟ بون هاد لي بوين زين. ميرسي بوكو على هاد لا كيستيون هادي. انا جو سي تري بيان كو عندك لا ريبونس، مي بغيتي توصلي فيه ان ميساج لي ديستريبيتور ما كاين حتى مشكله. دونك طونك عندي واحد لا لين انا ديستريبيتور وباغينيت واحد لا بيرسون كو سا سوا يكون في لا دروات ولا اغوش، مي كتبقى عندي واحد الرجيله بهذا المعنى خاويه. يعني داك لا بيرسون كدير لو ماكسيموم طرافاي وخدمات وعندها الريزو ديالها كبير الجينير اللي هو سوبوزون. باش نمشيو ليكزومبل اخر، انا عرضت على زينب باغ اكزومبل، جات لو بي غوش ديالي. زينب دارت ان طرافاي اللي دارت هي لي دو بي ديالها وخدامه كتربح لي سيكل باسكو دارت دو بي ديالها ادغواتي اغوش، ولكن انا خدمت غير على واحد لو بي ديال زينب اللي كاين اغوش. لا دغوات مازال ما بارينيت فيه حتى واحد. دونك هنا اش كيوقع؟ زينب الى لو دغوا دو غاني باسكو هي عندها جوج درجيلات طونك هي ديستريبيتور وطلعت اكزيكيتيف وطلعت جادي ان سويت كتوشي هاد الارباح هادو. ولكن انا اللي باقي واحد الرجيله عندي خاويه ما بارينيت فيها حتى واحد، كنجمع هادوك لي بوين كيبقاو عندي، مي ما غاديش يتصرفوا ليا دي سيكل باسكو خاصني داك سيستيم ديال كنقولوا ديبوردومون. خصنا ناخذ 600 في واحد لو بي وناخذ 300 في واحد لو بي. واخا تكون لين ديال زينبه هي مجهده، من النهار اللي غيسهل الله باغ اكزومبل ويكون عندي لو بي الاخر كيبداو كيجينيريو دي سي في ديالهم كياخذوا لي باك. وقت ما وصلوا 300 بوين كناخذ 600 من ديك لا لين ديال زينب اللي مجهده، كنكوميلي 600 300 يعني كتولي 900 سي في اللي كتصرف $35
ايكيفالون ديال ان سيكل. جيسبيغ نكون جاوبتك زينب. Oui, justement, merci Célestri. Une autre question, Célestri. وهاد la question. Oui, تفضل. كاين واحد لا كيستيون في الشات. Est-ce qu'il y a une différence? كاين شي كيستيون في الشات؟ Oui, oui. Est-ce qu'il y a une différence entre jambe droite et jambe gauche? واش كاين الفرق بين رجيله ديال لا دغوات ورجيله ديال لا غوش؟ ما بون جو سي با. انا الا فهمت السؤال ديالك الاخت اجنان بيان سو كاينه لا ديفيرونس باسكو وحده كتكمل كنقولوا لا غوش بالنسبه لي انا هي اللي فيها سبونسور ديالي ولا دغوات خصني انا اللي نخدم عليها كتسمى لو طرافاي ديالي بيرسونيل. سي جامي الا فهمت لا كيستيون ديالك سينون تعاودي السؤال ديالك اختي اجنان اولا تفضلي كاع هضري نسمعوا لا كيستيون. الميكرو ديالك راه محلول اختي اجنان الا بغيتي Une autre question, c'est العسري هي في الشات. Est-ce qu'il y a possibilité de changer? Pardon, madame Amina. Pardon, Amina, نزيد un point على هاد la question إلا سمحتوا لي ديال مدام زهرة. Alors بالنسبة la question إلا أنايا فهمت la question ديالها. Donc il y a pas de différence ما بين le pied droit ou le pied gauche. حنا كنسميو داك لو بي اللي كيكون عندك ديجا كتخدم عليه انت وداك الابلاين ديالك كيتسمى الباور ليك داك الرجل القويه. ولوتر بي سي البي هذاك لوتر بي سي البي بيون هو اللي كتخلص منه يعني هذاك لوتر بي اللي كتخدم عليه نتايا باش كتبدا كطلع لي سيكل. مي واحد النهار كيولي هذاك لو بي دو بوردمون ديالك اللي كتخدم عليه انت ولي نوفو ديستريبيوتور ديالك كيولي هو الباور ليك تيولي هو لو بي فور تيولي هو القوي وكتولي داك لوتر بي اللي هو اتاشي مع لو سبونسور ديالك تيولي هذاك لو بي فيبل. دونك يا با دو ديفيرونس اونتر لي بي. دائما لو سيستيم عطينا واحد ادغوات واحد اغوش واحد ادغوات واحد اغوش ولكن حنا اون بو موديفي الا بغيت مثلا ندير جوج ادغوات بغيت ندير جوج اغوش. وهاد لا كيسيون اللي جات دابا نيت هذه اللي جايه اللي جات قبل يلا شفتها دابا اسكون بو مثلا هذا موديفي لي وي اون بو موديفي لي ديستريبيوتور باغ اكزومبل. الا انا غلطت ودخلت ان ديستريبيوتور دخلته باغ اكزومبل وزربت وما انا بغيت ندخلو في لو بي دروا داكور باش ندير داك لا كونديسيون باش نطلع جاد وانايا درتو في لو بي غوش. الوغ كنقدر ديك الساعه ملي كنسالي جو مي سوي روندو كونت كنمشي للسيبور كنمشي للتيكي جونفوا ان تيكي لا سوسيتي وابخي واحد 48 اور تقريبا كيبدلوا لك هذاك لو ديستريبيوتور ولكن قبل ما ياخذ لو باك وقبل ما يدير دي ديستريبيوتور تحت منه. سي تري امبورطون هذا لو بوين قبل ما يكونوا دي موفمون غير الا كانوا ديزانسكريبسيون اخرين تحت منه الا لو دغو باش يديبلاصا ولكن كونديسيون كاينه واحد لوتوريزاسيون كاينه واحد الفورميل اللي غادي يعمر وغيصيفطوا لا سوسيتي بيان سور غيسنيه لا بلاين ديالو واللي فوق منه تعطيه لوتوريزاسيون عادي يقدر يتحول. وي ايفيكتيفمون سي العسري انا دوزت لي دو كا زعما لي دو كا دوزتهم. هذه سي اون اكسبيريونس. ان كا سي اون سي راترابي فيت في ابري لانسكريبسيون ودرنا في السيبور اون انفوي ان تيكي ومن بعد ابري 48 اور تقريبا 2-3 جور كان بدلوا لنا داك لا بيرسون. وهذا لو دوزيام كان هو اللي هضر عليه السي العسري اون بيرسون اللي كان عندها وكان مهم سي ان فورمولير ا رومبلير. وهذا يعني اي بروبليم عندنا اي حاجه عندنا راه عندنا الباك اوفيس ديالنا عندنا الجي موبيل عندنا السيبور ديالنا عندنا لا كومباني اللي نتاجوا ليها ونحطوا لها البروبليم وهي كتعطينا لا سوليسيون فيت. وي مي انو با ديباسي كيف قالت الاخت رحمه في الشات انو با ديباسي واحد 62 جوغ لا زينب 72 راه تبارك الله. وي جوستومون الحمد لله عندنا دي غون ليدر هنايا وما شاء الله. الوغ اللي عنده شي كيستيون غير يهز لامان ديالو باش نحلوا ليه الميكرو الله يستر عليكم.
سي العسري en attendant عندي une autre question اللي ما سولوهاش لي ديستريبيوتور. Au cas où عندك un membre, tu es membre, par exemple exécutif, وجا ان داونلاين اللي دخل تحت منك وفاتك ودار جاد ولا دار ميم بيرل باغ اكزومبل وانت بقيتي اكزيكوتيف، شنو اللي يمكن لك تضيع فيه؟ هو لاله امينه ما غاديش تضيع حتى حاجه، بالعكس لو فيت باش نقولوا نهضروا على هاد لي غون هادو اللي كيولي جاد واللي سفير ولا بورل وهذا كيدوز الا هو كيدير ان ترافاي اللي هو ممتاز كيف كنقولوا، و اترافي هذا لو ترافاي اللي كيدير هو إلغان بزاف ديال الحويجات لي سيكل تو سا. ولكن انا الا كان هاد لا بيرسون في ما بروميير جينيراسيون راه كنربح دائما معاه 20%، كان في ما دوزيام جينيراسيون 15 لا تروزيام اي انسي دو سويت. حنا عارفين جوسكا ابارتي ديال الكاتريام حتى السيتيام جينيراسيون عندنا لي 5%. دونك هنايا ما عنديش الحق نحبسو باش ما ياخذ لا نوميناسيون ديالو، هذا مهمه، ما عندناش ان سيستيم بيراميدال اللي كلشي هذا. و ميم طون قد ما خدم قد ما انا كنربح مزيان. دونك هنايا ما ضايع حتى حاجه، لي سيكل ديالي كنربحهم، لي جينيراسيون لا بوزيسيوني فيها انايا كنتوشي عليها. الا كنت اكزيكوتيف الا كنت جاد راه كنتوشي 20%، كنت بول كنتوشي عليه الا كان في ما دوزيام جينيراسيون يعني 15% او لا لي بوزيسيون اخرين كيجيو 5%. دونك ما كنضيعش، بالعكس واش كيتزادوا الارباح ديالي. ميرسي مدام امينه، جيسبيغ نكون جاوبتك. وي بور لي ديستريبيوتور سي اون كيسيون اللي ما حطوهاش وما حطيناها حنا. وي افيكتيفمون ماشي مشكل. دونك كاينه مدام حياة، نحل ليها الميكرو. فازي مدام حياة، حلي الميكرو ديالك عافاك. فوالا. السلام عليكم. وعليكم السلام. بغيت انا غير نسول مدام امينه باسكو لا كيسيون كي لا بوزي دابا، قالت الا انا كنت اكزيكوتيف ودخلت اون بيرسون، سي سا ياك مدام امينه؟ دخلتي اون بيرسون وفاتك، فوالا هي فاتك، مي دابخي انا سكو جي كومبري كو اكزيكوتيف ما كيكونش عندنا هذا، لان في لا بوزيسيون ديال اكزيكوتيف اون غاني سور لا بروميير جينيراسيون ني سور لا دوزيام، سي ا بارتير دو جاد. الوغ في لا بوزيسيون اكزيكوتيف راه ما عندنا ني سميتو، ما عندناش لي غان بزاف. كاين غير لي يكون عندنا كاين غير لي سيكل سي تو. الوغ ما كيكونوش عندنا الارباح بزاف، كيكونوا غير لي سيكل، مي سي ا بارتير دو جاد، سي ا بارتير دو جاد que ça commence les gains ديال les générations. C'est ça هذا هو واش هو هادي. Là, c'est العسري répondre au cas où, par exemple, un jade, il a été dépassé, كيبقى يربح واخا ديباسا حيت كيبقى يربح على لي جينيراسيون. لا بيان سور سي ا بارتير دو جاد، انا غير على اكزيكوتيف، انتيا هضرتي على اكزيكوتيف ياك؟ اكزاكتومون اكزيكوتيف كيبقى يربح لي سي في، دونك ما كيضيع حتى فشي حاجه. هذا هي لا كيسيون اللي بغيت نوصل لهم. ميرسي مدام حياة. انا ايفيكتيفمون قلت لكم كياخذ لي سي في ومشيت جوسكو بو باش نشرح لي غول الاخرين. قلت لك الا لقاني في لا بوزيسيون ديال جاد انا كنربح على تو لو طرافاي اللي كيربح هو ديال لي سيكل 20%، وإلا كنت بيرل كنربح 15%، وإلا كنت سفير كنربح عليه 10%. سي كوم سا. دونك ميرسي. ما كيخسر والو لو ممبر. لا بالعكس كيتزادوا الارباح. الا كنت ميم ديستريبيتور، كنت غير ديستريبيتور باغ اكزومبل وخدا هو طلع هو ولا سفير، هاد لا بيرسون راه سي سور كيجينيري بليزيو ديال لي سيفي. دونك هنايا انا كيعطيني بزاف ديال لي سيفي نكون غير ديستريبيتور، ولي سيفي مدام حياة كيتصرفوا لينا دي سيكل. دونك هنايا هاد السيد ما كنضيعش معاه. ميرسي بوكو حياة. سي العسري اسمح لي نرجع لا كيسيون ديال مدام حياة، وهنا غادي نقدر نديرها بان شيما
داكور الا كان بوسيبل. وي الوغ هنا سوبوزون نرجع لا كيسيون اللي عطات مدام حياه وغنرجعها اوتومون. داكور دونك باش كوم سا، حيت هاد لا كيسيون باقا نعقل واحد المره ان ديستريبيتور كان يلاه جديد وعطانا هاد لا كيسيون باسكو كاين دوطخ سيستيم il y a le contraire. هذا c'est un point fort عندنا la société jeunesse. هاد le point هذا supposons je suis là d'accord. هذا c'est une personne اللي هي بالنسبه للاكزيكوتيف شرحها السي العسري، شرحها مدام امينه، مدام حياتي الماده بغيت غير نعاود ناكد عليها. supposons que انا دابا جاد، انا جاد شحال عندي باغ اكزومبل عندي 8 بيرسون. داكور 1 2 3 4 5 6 7 et 8. D'accord. وانا جاد qu'est-ce que je gagne هنايا؟ je gagne les 20% على ma première génération. supposons هاد لا بيرسون هاد لا بيرسون اشنو دارت؟ هاد لا بيرسون دارت ان travail miraculeux. هاد لا بيرسون طلعت بيرل. alors هاد لا بيرسون بيرل اشنو qu'est-ce qu'elle va gagner؟ هاد لا بيرسون نيميرو 1 ولات بيرل، ولكن هاد لا بيرسون سبونسور ديالها هو هاد جاد. داكور alors جاد غادي يربح دائما شحال؟ le 20% sur tout ce qu'il va gagner هاد لو بروميير نيميرو 1. ولكن هاد نيميرو 1 راه تعدى جاد ولا بيرل. كاس كي كان لي 20% اي لي 15%. يعني هاد لا بيرسون واخا ولا هو دائما ولد هاد السيد سي توجور اتاشي، ولكن هو في لي بوزيسيون طلع جاد. سوبوزون طلع سفير. دائما الارباح ديال هاد لا بيرسون كون سبونسور ما عمر الشركه ما كتحيدوا ليه. ça ne veut pas dire que هاد لا بيرسون الا تعدى هاد لا بيرسون جاد في لي بوزيسيون ما غيبقاش يربح tout ce qu'il va générer. non, il va toujours gagner tout ce qu'il va générer rien que يدخل لي دائما في لا بروميير جينيراسيون لي 20% فقط. يعني دائما كيبقى ولده. كاينين دوطخ سيستيم اللي الى مثلا ولدك تعداك في لا بوزيسيون ما كتبقاش تربح عليه. هذا سي ان بوين فور عندنا في لا سوسيتي جونيس. و اونكور بلوس هاد لا بيرسون بيان سور ما غيبقاش واقف ستاغني، هو غير تلاقى اون اوتر بيرسون اللي هي كانت ديناميك وكانت تبارك الله دارت ان ترافاي اكسيبسيونيل. هاد لا بيرسون حتى هو ملي غيطلع بيرل راه غيبقى ديجا عنده ان سفير واحد، وملي غيطلع سفير اي انسي دو سويت. دونك فهمتوا هاد لو بوين تا هو تري امبورطون. ولدي كيبقى دائما ولدي واخا كيتعداني. سوبوزون هذا ماشي بير باردون ماشي جاد. سوبوزون هذا اكزيكوتيف كيبقى دائما كيطلعوا لي سيكل. سي تري سوبوزون هذا ان ديستريبيتور كيبقاو دائما كيطلعوا لي سيكل. دونك هذا السيد هذا اللي هنا راه دائما كيربح مع هذا السيد دائما باسكو هو اللي عرض عليه، هو اللي جابو سي سون فيس وهذا الداونلاين ديالو في لا سوسيتي. اسكو vous avez compris هذا لو بوين؟ Oui, merci Madame Zineb. Donc, je pense ندوزو لي دو بوين الاخرانيين معاك Madame Zineb comme ça ان شاء الله باش Justement, merci. Donc, تبارك الله شفنا le premier point, شفنا le deuxième point, شفنا le troisième point, شفنا le quatrième point. هادو سي دي بوين اللي فيهم ارباح هائله، والشركه دائما تقول لنا تيلمون بغيتو تربحوا تيلمون هما النقاط غير خدموا عليهم. فانا غادي نحاول نطرق لهاد لو كاتريام لو باردون لو سانكيام اي لو سيزيام بوين. وهنا كاينين دي كيسيون اللي غيكونوا طرحوا ولا مازال غيطرحوا، غادي كنظن غادي نقدر نجاوب عليهم، ومن بعد عاود الا كان عاود الناس باقي ما فهموش يطرحوا بلوس دي كيسيون. vous savez très bien que moi j'adore le tableau, d'accord. donc غادي نحاول نشرح هاد لي بوين. هاد لو سانكيام بوين اللي هو تري امبورطون اللي هو ديالاش المستهلكين الدائمين. هاد لو بوين هذا دائما كنعاودو واش حنا ديجا يعني عندنا عليه فكره وفكره عميقه على هاد لو بوين اللي هو الا درت 5 ديال لي كليون اللي هما غيكونوا دائمين. راه العنوان باين يعني كيستهلكوا البرودوي chaque mois تياخذوا ان برودوي chaque mois المينيموم تياخذوا ان برودوي داكور اللي كيعطينا 60 سي في. وهنا كندوزو السمارت ديليفري. الا خدينا 5 الناس كانوا معانا في الفريق
وكانوا كيديروا 60 نقطه اللي هي 60 سي في، شحال الشركه كتزيدنا 5%. الو غادي نحاول نفسرها مزيان. 5% فاش كتزيد انا ثاني الشركه، حيت قبل كيف شرح السي العسري فهذاك لو بوين اللي هو لو كاتريام بوين ديال الاجيال. الجيل الاول عندنا 20%، الجيل الثاني عندنا 15%، والجيل الثالث عندنا 10%. الوغ هنا الا درت انا استطعت انا ندير 5 ديال لي ديستريبيتور وكل شهر كيديروا سمارت ديليفري اللي هي اقل حاجه هي 60 نقطه، ماشي ياخذوا ان باك ديال 100 سي في، لا اقل حاجه 60 نقطه. كيوليو عندي هاد 5 ديال المستهلكين الدائمين، الشركه كتعطيني 5% زائده اللي هي في عوض كتولي عندي 20% كتولي عندي 25%. ولا درت 10 ديال لي ديستريبيتور او لا دي كليون اللي كيشريو من عندي شاك موا سكسيسيف، هنا الشركه شحال كتزيدني 10%. في عوض غادي نبدا نربح غيان كو 20% اللي هي غتولي عندي باردون 30%. مازال غادي نزيد نعطيها اون اوتر اكسبليكاسيون اللي هي 30%. الوغ هنا في عوض ربحنا لي 7 دولار كتولي 10 et demi، وهنا في عوض لي 30% راه هي 14 دولار. الوغ هنا غادي نشرحها بان شيما. موا جو سوي لا داكور، انا زينب جو سوي لا، بغيت نوصل، ما بغيتش انا غير 20%، بغيت نزيدني 5% واحده اخرى باش نولي نربح 25%. نقطه عطيه لي الشركه، علاش ما نخدمش عليها؟ الوغ كيس كي سباس، انا عندي بوكو دو ديستريبيتور داكور، عندي باغ اكزومبل موا ديجا في ما بوزيسيون عندي بور 2 3 4 5 6 7 8 9 10 d'accord 11 et 12 personnes. D'accord? Donc, déjà, on dit 12 personnes. وأنا peur. باش نوصل لهذا لو بوين هذا، وهادو كلهم سي مي ديستريبيتور. بيان سور حيت بور ديجا راه عندك 12 ديستريبيتور، فيهم دي زيكزيكوتيف فيهم دي ديستريبيتور، دونك عندي 12 ديستريبيتور. هاد 12 ديستريبيتور اللي انايا عندي دابا واش غنربح معاهم 5%؟ لا. امتى ان ديستريبيتور يقدر حتى هو يولي كيدير سمارت ديليفري، وامتى نقدر نوصل معاه ل 5%؟ منين غناخذ 5 غيكون عندي 5 ديال لي ديستريبيتور. مثلا هاد نيميرو 1 سي ان كليون، هذا سي كيلكان يدخل معايا كوم ان ديستريبيتور، جي توشي ان بونوس وجي توشي لي سي في، ولكن هاد نيميرو 1 هو ما باغيش يدير ان ريزو، هو باغي غير كو شنو غيدير كل شهر غيشري من عندي. إلا هاد لو ديستريبيتور استطاع انه بقى لو بروميير موا لو دوزيام موا et le troisième mois et ainsi de suite خدم عندي minimum 60 CV 60 CV محسوب ليا هاد ديستريبيتور، محسوب ليا parmi les 5. ونزيدني هنايا ان اوتر ديستريبيتور حتى هو لا ميم شوز، خصو ياخذ سمارت ديليفري نيميرو 1 chaque mois يدير 60 CV، ماشي غيبقى غير كو في لو باك، وخصني ان اوتر ديستريبيتور نيميرو 3، وخصني ان اوتر ديستريبيتور او بيان ان كليون اللي غيبغي ياخذ غير كو غياخذ غير لو برودوي اللي هو غيدير غير داك سمارت ديليفري ديال شاك مو. اللي هنايا باغ اكزومبل هنا عندي ان كاتريام وهنا عندي ان سانكيام. في هاد لورغانيزاسيون ديالي كامله اللي عنده 20 اللي عنده 30 اللي عنده 10 اللي عنده شحال ما اللي عنده 6 اللي عنده 6 ديستريبيتور، لازم يكونوا 5 اللي عندهم كيديروا داك لوتوشيب، كيديروا شاك موا 60 سي في، chaque mois كيديروا لو سمارت ديليفري. وهنا واحد لا بارونتيز اللي غادي نحلها، لو سمارت ديليفري هو العمود الفقري ديال لا سوسيتي ديالنا جونيس. راه سون سمارت ديليفري اون فا با غاني، و افيك سمارت ديليفري اون فا غاني دو لارجون، مي فريمون ما تصوروش تبارك الله الارباح كيفاش غتكون مع سمارت ديليفري. علاش؟ باسكو هنا واحد النقطه اللي خصنا نشيروا ليها اللي هي مهمه ديال لو سيستيم بينار. وسمحوا لي غنرجع لهذا لو بوين. هنا قبيله سولت سي العشري، سولته الا انا عندي واحد 2000 بوين ولا 3000 بوين واش غيبقاو لي ديك لي بوين؟ بيان سور كاينه واحد لا كونديسيون كتحطها الشركه، شنو هي؟ كتقول لك باش تبقاو عندك لي بوين ديالك وتبقى كتجمعهم تيخصك كل شهر دير 60 سي في، كل شهر يخصك دير ان سمارت ديليفري.
حنا بور لانستون ما كاينش عندنا في المغرب. علاش؟ باسكو ما كايناش اوفرتور. ولكن نهار غادي تحل جونيس المغرب، نهار غادي تبدا لا سوسيتي جونيس المغرب، كنا كيخصنا نبداو نديرو دي سمارت ديليفري. اللي عنده راه تبارك الله راه كاين اللي وصلوا 10000 وكاين بوان واكثر 8000 20000 نقطه مجامعين دابا الناس. باش يبقاو عندنا النقط كاملين تيخصنا كنا نديرو سمارت. شنو هو سمارت ديليفري؟ سي المينيموم سي ان برودوي. وحنا 60 سي في ريزيرف كيعطينا 60 سي في بوحدو، سيروم كيعطينا 60 سي في بوحدو، فينيتي كيعطينا 60 سي في، الغوفيتابلو يعني ناخذ اي برودوي اللي غيعطيني 60 سي في. هنا علاش الشركه كتشجعنا اننا نديرو هاد السمارت ديليفري؟ واخا هاد السمارت ديليفري راه ان شاء الله عنده اون فورماسيون، توت اون فورماسيون اللي غيدير لنا ان شاء الله السي كريم باش نعرفوا لامبورطونس ديال السمارت ديليفري. ولكن ديجا هاد لو بوين راه كيهضر ديجا عليه هنا. علاش الشركه كتعطينا هاد لو بوين وعلاش حطات لينا هاد لا كونديسيون؟ حطات لينا هاد لا كونديسيون. نرجعوا لي كيسيون اللي كيجيبوا لنا لي زانفيتي، نرجعوا لي كيسيون اللي حنا طرحنا اصلا فاش كنا دي ديستريبيتور. الوغ علاش انا هاد الناس كلهم ملي كنقولوا هاد الفريق كله كنربح معاه، ولا هاد الفريق كله تنربح عليه، ملي كنقولها كتسمعوني؟ وي اسكو فو ميكوتي؟ وي سي بون زينب كنسمعوك. هنا ملي كنقولوا هاد الفريق كله راه ما كنربحها حتى كنكون انا ديجا كنحلل فلوسي بداك سمارت ديليفري. والشركه هنا اش كتقول لك؟ كتقول لك الشركه ديجا باش تكون انت ديجا كتبيع وكتدخل انت الاول جيبك. سي تري امبورطون هاد لو بوين. الشركه كتشجعنا باش نشريو المينيموم ان برودوي، المينيموم. وكاينين دي جون انا كنت مع اشاك فوا كنتناقش مع مي ديستريبيتور تيقول لي مزيان يعني سا نو سوري كو هذاك لو برودوي غنبقى نجربو انا ديجا لراسي. انا او كونترير كنقول او كونترير كيخصني هذاك سمارت ديليفري تيخصني نبيعو، والارباح اللي غنربح في لي بونيفيكاسيون والارباح اللي غنربح اللي شرحتنا مدام امينه في لو بروميي بوين ديال ان سيروم كيعطينا 50 من 50 حتى 52 بونيفيكاسيون. هذيك الارباح اللي غنربح هي اللي انا نتمتع بها، وهي اللي انا واحد نيت ان اوتر بوين كنا هضرنا عليه سي داك لا ريكونيسونس ديال سوا ميم. تخصني دائما انا هذا لو تيم بالعربيه كيفاش نجازي نفسي، يعني نعطي راسي انا ان كادو، ماشي بهذاك سمارت ديليفري نقول ونيس انا محتاجه. لا، انا محتاجه البرودوي، ولكن البرودوي اللي غنشري انا نشريه بلي بونيفيكاسيون ديالي اللي غنربح، وسمارت ديليفري نديرو باش ندير لا فونت ديالي. دونك هذا ان بوين اللي هو تري امبورطون اللي بغيت نشرحو في هذا لو 5 بوين. يعني هاد 5 الناس راه كيقدروا يكونوا هادو سي دي ديستريبيتور ولا كل شهر كيديروا سمارت ديليفري، او لا دي كليون اللي هما دي بريفيليجي اللي حتى هما كيكونوا المينيموم تيديروا داك 60 سي في، حتى هما كيدخلوا في هذا لو بوين ديال هذا لي 5 et les 10. سوبوزون اون اوتر كيسيون، ما عرفتش انا واش كتشوفوا دابا الطابلو ولا لا، وعاد غنرجع لهذا لو بارطاج اللي درنا سي العسري. سي بون اون فوا لو طابلو. وي داكور. دونك سوبوزون انا درت 12 بيرسون، سوبوزون انا عندي ريان كو 5 شحال قالت لي 1 2 3 4 5 سوبوزون عندي 5 بيرسون. Alors, وصلت ل 5% de plus. OK? Supposons عندي 5 personnes. وصلت ل 5%. هذا كيدير سمارت ديليفري ولو نيميرو 3 لو نيميرو 4 لو نيميرو 5. تيخصني شاك مو يبقاو عندي 5. Supposons هذا نيميرو 4 هذا الشهر اللي من بعد منه ما بقاش كيدير سمارت ديليفري. شحال ولاو عندي 4. دونك خصني نزيد واحد اخر، خصني نزيد اون بيرسون ان كليون بريفيليجي ولا ان ديستريبيتور اللي غيبقى دائما ياخذ سمارت ديليفري. دائما خصني تكون عندي 5 بيرسون، يقدروا ما يكونوش لي ميم، سي با لي ميم بيرسون، ولكن المينيموم سي 5 ديستريبيتور اللي كيديروا سمارت ديليفري. اي انكور بلوس بالنسبه لي 10% دو بلوس خصني 10 بيرسون اللي يكونوا كيديروا لي سمارت ديليفري. دونك هاد لو بوين نتمنى نكون يعني وصلت لكم. الى عندكم دي كيسيون تفضلوا قبل ما نوصل، او لا غادي نكمل لو 6 بوين وابري نحلوا لي ميكرو لي كيسيون. بالنسبه لي 6 بوين سي داك لو 3% ديال شيفر دافير ديال السوسيتي ديال لي ديامون. هنا بالنسبه باش نولي ديامون، باش نطلع ديامون
راه كل حاجه كتجي نقطه بنقطه. كل حاجه باش كتجي بداك $31 اللي خلصنا في الاول. بطبيعه الحال النقطه الاولى نخدم عليها، النقطه الثانيه راه الا شفتوا ليكسبليكاسيون دابا اللي تشرحات من هاد لي بوين دي سي بوين، راه النقطه كتلوحك النقطه وكتخليك تطلع في ان غراد. ان بوين تيعطيك بلوس دو كاع وتيعطيك عاود اونكور بلوس واحد الغراد وتيكبر لك الريزو ديالك. واش ما غاديش نوصلوا ديامون؟ بيان سور هنا فين غنوصلوا ديامون؟ بلا دوبليكاسيون باش غنوصلوا لديامون. كيفاش غادي نقدر ناخذ هاد لي 3%؟ راه في الاول انا بيرسونيلمون كنت كيسحب لي واش شاك ديامون عنده لي 3%، مي سي امبوسيبل. هنا لا سوسيتي كتجمع لي ديامون ديال لا سوسيتي كاملين وكتقسم عليهم لي 3% ديال هذا لو شيفر دافير ديال لا سوسيتي. ولكن كيفاش كيتخاد وكيفاش كيتقسم افيك دي بار، وهذا لو بوين ثاني غادي نخلي ان شاء الله السي كريم غادي يشرحو اكثر مني ولانه هو فهمه اكثر مني، مي انا غادي غير نوصل ليدي اللي انا فاهمها ديجا. هنا غادي تقسم كوم دي بار باغ اكزومبل على حسب شاك بيرسون. واحد عنده ان ريزو فيه دي ميلي اي دي ميلي دو بيرسون غادي ياخذ لي 3% على حسب الريزو ديالو. واحد عنده واحد ريزو فيه دي سونتين دو بيرسون غياخذ لا، يعني شاك ديامون تياخذ اون بار على حسب الريزو اللي عنده، على حسب لي جون اكتيف اللي عنده. هكا كيفاش كتفرق هاد لي 3% ديال لو شيفر دافير ديال لا سوسيتي. وهذا هو الهدف ديالنا ان شاء الله كاملين. قبل ما نختم معكم بغيت ديجا واش كاينه شي كيسيون ما بين لو 5e بوين اي لو 6e بوين؟ ما عرفتش واش مدام حياة هزه يديها بوغ اون كيسيون او لا بقات هزه يديها من قبيله. وي تفضلي مدام حياة. ولي مدام امينه سي العسري عندكم دي بوين اللي نضيفوا في هاد لي دو بوين؟ Non, tout est bien expliqué. Ou كيف ما قلتي pour Smart Delivery, il vaut mieux qu'on programme une formation spéciale على Smart Delivery. كاين فيه ما يتقال. بالنسبه وي جوستومون بالنسبه لسمارت ديليفري غتكون عندنا ان شاء الله اون ايتود بيان ديتايي كيفاش نخدموا عليها، كيفاش نوصلوا عليها، يعني نوصلوا للسمارت ديليفري والارباح ديال سمارت ديليفري في واحد لاس دو طون ديال 6 موا ديال اون اني اللي ان شاء الله. وي مدام حياة تفضلي سي العسري. عافاك مدام حياة عندها اون كيسيون. حلي الميكرو ديالك حياة. صافي وي ميرسي. بغيت نسولك مدام زينب، باغ اكزومبل انا عندي مثلا هاد لي 5 اون بو دير دي ديستريبيوتور اللي خداو السمارت ديليفري، ولكن واحد فيهم باغ اكزومبل خدا مثلا ان مونطون ديال باغ اكزومبل ديال 3 موا. واش سي بوسيبل بحال دابا شي واحد اللي بغى ياخذ اون افونس، بغى ياخذ مثلا لو مونطون ديال 3 موا اون افونس، واش سي بوسيبل؟ وي دونك 3 موا غياخذ ان سمارت ديليفري. وي هنا كاينه اوبسيون لا سوسيتي لوسكون فو بي ملي كنبغيو نخلصوا سمارت ديليفري كتقول لك ديجا واش بغيتي تخلص هذاك اللي هي اوبليغاتوارمون ضروري كدير 3 موا المينيموم ou plus, sinon plus. Le minimum c'est 3 mois qu'on doit payer. ولكن واحد وي جوستومون هذه لا كيسيون للحياة. وي هي هذه لا كيسيون اللي بغيت زعما واش سي بوسيبل الواحد يدير مثلا 3 موا ولا بلوس ولا هذا واش؟ وي المينيموم سي 3 موا، الا بغى يدير بلوس وي il peut faire même plus. وكاين عاود ان اوتر افونتاج اللي هو باغ اكزومبل انا بغيت ندير 4 موا سكسيسيف ولا 5 موا سكسيسيف بغيت ناخذ سيروم داكوغ. الوغ خديت سيروم 5 موا وخلصت سيروم 5 موا، ولكن بغيت نجيبو كل شهر، بغيت نجيبو الا فوا، بغيت هاد لا كوموند ديالي ديال 5 سيروم بغيت لا كوموند تجيني دان سول كو اوكي، ولكن انا راه قسمتها في 5 موا سكسيسيف بان سمارت ديليفري. سوبوزون ان اوتر بوين تري امبورطون هنا، سوبوزون في سمارت ديليفري دابا حنا ولينا دخلنا في سمارت ديليفري. سوبوزون لو بروميير موا خديت سيروم، لو دوزيام لو تروازيام موا
باغ اكزومبل درت طلعت لي واحد 60 بوان ديال كيلكان دوطر ماشي انا ان دي ديستريبيتور طلعت لي منه واحد 60 بوان ديالو هو ديال سمارت ديليفري دونك كتحسب ليا وهذاك اللي عندي انا كنقدر نخليها حتى لو 7 ايام موا بون وي هادو راه كنت لكم هادو سي دابا ما بغيتكمش بغيت خليو لا فورماسيون ديال سمارت ديليفري غادي ناخذوها بوحدها وغنوجدوا لها بوكو دو كيسيون والسي كريم ان شاء الله راه ديجا راه قلناها مدام زينب وي باردون وي ديجا لو رونديفو ديال الناس اللي باغيين يعرفوا سمارت ديليفري باسكو سي قرابين دائما على لوفيرتور دائما خصنا نكونوا سباقين لهاد المسائل هادو. Je vous invite, Inch'Allah, Kamilini, samedi, Inch'Allah, il y aura une formation avec notre grand leader, Si Karim, concernant Smart Delivery, Inch'Allah. Donc, quand nous faisons le موعد samedi prochain, غادي نلقاو جميع الأجوبة اللي عنده شي سؤال في هذا الكوتي ديال Smart Delivery سي ميو باش نخليوه حتى لو samedi, Inch'Allah. دونك نناقشوا هاد لي بوين هادو. ان شاء الله. وي جوستومون ان شاء الله وديجا حنت هادو سيكان انا طرقت لي غير حنت ديجا هادو 5 لو بوين تيهضر عليه وديجا ان شاء الله افيك مسيو كريم غنتعمقوا فيه اكثر وحتى حنا راه باقي عندنا بوكو دي كيسيون ان شاء الله نسولو دونك اسكو سي بون بور هاد لو بوين وي ميرسي مدام زين ميرسي ا فو دونك ديجا عندنا واحد اللي غنختم به ان شاء الله غنختم بان شوز تري امبورطونت اللي عندنا ليها ان بارطاج افيك مسيو العسري وديجا هاد لو بارطاج راه الا ديجا بارطاجي معنا في لو جروب ولكن اشنا هي لا سيغنيفيكاسيون ديالو اشنا هو المعنى ديالو الا فهمناه مزيان وفهمنا المعنى ديالو راه خصنا اون باس اون اكسيون ونخدموا عليه ونطبقوه حنا تبارك الله من نهار بدينا وحنا دائما في لي فورماسيون نهضروا غير على هاد 2 سيمين تقريبا خدينا اسي دو فورماسيون شاك لاندي شاك جودي عندنا دي بريزونطاسيون هادوك راه سي دي بريزونطاسيون اي دي فورماسيون عندنا شاك ميركودي عندنا فورماسيون ديال برودوي عندنا شاك فوا تناخذوا دي فورماسيون في الانسكريبسيون درنا دي فورماسيون في كيفاش نبدلوا رجيلات درنا دي فورماسيون في البرودوي درنا دي فورماسيون في الباك اوفيس اللي عطانا هذا السي العسري افون البارح افون والبارح لو ميركودي في هذا الباك اوفيس كيفاش ندير غياشا كيفاش ندخل ناخذ من الباك اوفيس كيفاش ندير كري لو باك ودابا بغينا نتمكنوا من هاد لي 6 بوين دو غان وبغينا نكونوا انديبوندون لان منين كنقولوا راه لوفيرتور قريبه ان شاء الله بحول الله راه بغينا فريمون نكونوا انديبوندون الا جلسنا مع الناس وجلسنا بور فير دي ما اما ونفسروا راه كل واحد فيكم دابا الي بخي انه يجلس مع نيمبورت كيل بيرسون ويخرج داك لي زونتين ديالو ويخرج تو سكيلا ابري في لا سوسيتي ديالو افيك هاد لي فورماسيون اللي كنتجمعوا فيها كاملين ويجلس ويكون بخي وبغيتكم كلكم يكون عندكم هاد الاحساس تكونوا بخي انكم تجلسوا مع الناس وتفهموهم وتعطيهم بلوس ديكسبليكاسيون لا بالنسبه للناس اللي غادي يجيو من بعد اللي هما كوم دي نوفو لا بالنسبه فو ديستريبيتور اللي باقيين قال لك بلاتي تتكون لوفيرتور ديال جونيس عاد نجلسوا نخدموا ما نكرهش دابا كل واحد فيكم يشد في ولادو ويجلس معهم واحد جلسه شي غير يلمس فيك هذاك لو ديستريبيتور ديالك يلمس فيك شويه ديال التغيير ويلمس فيك انك فعلا دخلتي لا راسك وانك جلستي معاه وليتي انت كتفهموا لي سي بوين دو غان وانت كتشرح ليه شنو هو الباك اوفيس وانت كتشرح ليه على لي برودوي كون متاكد انه غادي يتبعك وغادي يمشي معاك وغادي يبغي يدير يدو في يديك. الوغ سانسيرمون c'est le temps ou jamais. Essayez de faire le maximum. Essayez d'avoir la mentalité ديال هو انا sincèrement احساسي هاد الايام راه قلتها لبامال دو بيرسون قلت لي ما بقاش عندي داك لا كرانت sincèrement ما بقاش عندي داك لا كرانت ديال امتى غيتحل البيرو امتى عندنا لا سوسيتي راه غمض عينك حنا غدا حسب راسك البيرو كاين اشنو وجدتي ليه اشنو درتي اشنو تعلمتي واش غتبقى دائما الو فينك سي كريم واش انت عافاك شنو كيفاش ندير الجي موبيل كيفاش ندخل الو سي العسري الو مدام امين الو ف s'il vous plaît essayez d'être déjà indépendant essayez باش تكونوا قبل فكروا في هذا لو بوين هذا فكروا في هذا لو بوين
وبغيت كلنا نكونوا فريمون على اوتور. الا بغينا نكونوا لي ميور في العالم راه خصنا نمشيو بهاد لي بوين، هذا هو الاساس. راه ماشي كنجيو غير يعني الواحد كيعطي انفورماسيون غير باسكو عرف شي حوايج بغا، لا راه بغينا نديروا لو بارطاج، بغينا كلنا نكونوا هاد لي بوين صافي اون لي ميتريز 1000%، ماشي 100%. بغينا يجيو ناس دوطخ ريزو يجلسوا معنا يلقاونا كوني لي ميور كيف كتقال لينا. كيفاش غنكونوا اكسبسيونيل؟ كيفاش غنكونوا لي ميور؟ الا شدينا لاكتيفيتي ديالنا، الا خدمنا عليها. الا باقي دابا عندي اون كيسيون، شي ملي كنقولوا واش عندنا دي كيسيون، راه انا منين دخلت النهار الاول راه السي كريم نقول لكم كنت كنعطي دي كيسيون لي بيت فريمون بيت، ولكن تعلمت فيهم وكنشد داك لاكيس وكنعاودها لي 3 و4 و5 وكنقول لي سي باقي ما سمح لي، راه باقي ما دخلت لياش راسي باش تدخل لي راسي. اسي دو بوزي لي كيسيون، اسي دو سافوار كاع اي حاجه كتعلق بالاكتيفيتي ديالكم. راه لا بغيت نخدم بوحدي ودرت داك لو 100% ديال لو طرافاي بيرسونيل ديالي انا بوحدي، راه جو في با ريوسير. ولكن الا كان هذا لو طرافاي، هذا هو لو ديرني بارطاج اللي بغينا نبارطاجيو معكم، الا كان هذا لو طرافاي ديال لو 1% ديال ليكيب، هذا هو اللي غادي ينجحني وغادي ينجح كل شيء. جو بريفير لو 1% des efforts de 100 personnes que 100 personnes de mes propres efforts. انا درت لو 100% ديال مون بروبر افور، دخلت 50 واحد، دخلت 80 واحد، دخلت 200 و300 واحد، ولكن ما درتش لا دوبليكاسيون، ما علمتش الناس، ما اثرتش الناس، ما درتش معاهم ان بون طرافاي، ما نزلتش وكلتهم مع الكليت. انا كناكل وكنخدم اش كنخدم غير لي باك. هذا كيجي كياخذ لو باك لي بونوس 400 300 200 وانا كنجمع في لي بونوس. اسكو جي غاني؟ جي ريان غاني. ولكن الى هذاك لي فور درتو مع الناس وكان داك 100% مفرق بيني وبين ليكيب كامل، كل واحد دار له 1%، هذا هي اللي غنوصلوا لو ديامون. وهنا فين غنوصلوا 750 سيكل اللي دوا على سي العسري، وهنا فين غادي نوصلوا المراحل اللي بغينا، وغادي نوصلوا الحريه الماليه اللي كنطمحوا لها كاملين. دوما باغ جي تيرميني. نتمنى لكم التوفيق ونتمنى تكونوا قبلتوا عنا في هذه لا فورماسيون ونكونوا وصلنا لكم لو ماكسيموم، مي فريمون لو ماكسيموم. يعني حبينا وبغينا اننا نبارطاجيو هذه لا فورماسيون بيني انا وبين نوتر غران ليدر مدام امينه، نوتر غران ليدر مسيو العسري، اللي كنحيي دائما وكنشكر دائما اللي بارطاجي معايا هذه البورتونيتي. علاش؟ باش نتعاونوا. الا لاحظتوا هذه لا فورماسيون هذه سي ان طرافاي ديكيب، غير هذه لا فورماسيون. و سافي بوركوا؟ علاش؟ راه كل واحد فينا يقدر يديرها بوحدو، ولكن حنا تعمدنا نديرو بثلاثه باش اي واحد فينا نقص واحد النقطه يزيدها الاخر، اي واحد فينا ما طرقش واحد النقطه يزيدها الاخر، ونكونوا بثلاثه يد وحده وانتم اونكادري معنا، ونكونوا بثلاثه عطيناكم لو ميور دو نو، وصلنا لكم لو ماكسيموم، اوني توجور بخي باش نوصل لكم لو ماكسيموم. غير دوموندي باش نكونوا ان شاء الله كاملين في القمه. Merci pour tout le monde. À la prochaine formation, Inch'Allah. Et bonsoir pour tout le monde. Merci beaucoup, Madame Zineb. Tabarakallah alik. Donc, merci à vous tous. Si jamais il y a des questions, avant de quitter Inch'Allah, la salle, soyez les bienvenus. Il y a des questions et Zidi, marhaba. Oui, c'est l'Asri. Oui. Tu peux ouvrir tous les micros pour dire au revoir à tout le monde, pour que نسمعوا كل شيء. قلنا c'était une bonne formation. Inch'Allah, à la prochaine. Bonne nuit pour tout le monde. Ou je sais que tabarakallah كل شيء خدام le maximum. Je pense pas qu'il y a une question. Alors, Zineb. Oui, c'est l'Asri. Oui, c'est l'Asri. اللي بغى يحل الميكرو ديالو راه لي ميكرو سون اوفير. Bonsoir tout le monde. Bonsoir. Merci à vous trois. Le triangle d'or. Vous avez fait vraiment une bonne formation. Bravo. Oui, très réussi. Bravo. Merci.
شكرا لكم كاملين، شكرا لكم كاملين صراحة كنتم رائع، شكرا. Merci à vous, merci pour votre assistance aussi, parce que ça nous encourage à faire mieux. MashaAllah. Allah يبارك فيك. بارك الله عليكم، استفدنا بزاف معكم. C'est bon, elle m'arrête, il a fini. S'il vous plaît, la Kénine des questions, s'il vous plaît. Alors, merci beaucoup لكاع الناس اللي حاضرين aujourd'hui معنا. Vraiment, حنا استفدنا معكم parce que le fait باش الواحد يمشي يبريباري شي حاجه ضروري غادي يكون واحد ليفور اللي غيولي يسول على المعلومه والمصدر ديالها باش يوصل شي حاجه اللي هي exact. Merci à vous tous. Merci Madame Zeynep. الحمد لله دائما كدير لي زيفور باش توصل وتعاون مع لي ممبر ولي ديستريبيتور كاملين. ميرسي مدام امينه اوسي على l'encouragement اللي كتعطينا. ميرسي السي كريم نوترو غرون ليدر. ميرسي مدام رحمه. ميرسي حياه. ميرسي نعيمه. ميرسي افو توس كاع الناس اللي كاينين معنا في لوغيزو ديالنا سون اكسيبسيون. حتى واحد ما غادي يتحاسب معاه حيت ما قلتش له النون ديالو باسكو فريمون vous êtes des grands leaders اللي كنتمنى ان شاء الله غادي نوصلوا و جو سوي فيير d'être parmi vous. والحمد لله كتبقى جونيس هي اللي هازين لو سول درابو اللي هازين فوق كتافنا من بعد الدرابو ديالنا المغرب سي نورمال هي جونيس. عندي واحد الكاسكيطه بوحده سي جونيس يعني تلفاني ان شاء الله. دونك ميرسي ا فو توس ونكون ان شاء الله في الموعد لاندي سي بور لي زانفيتي لا فيت ديال لي زانفيتي نحاولوا نعرضوا الناس ديالنا اللي بغيناهم نعطيو لهم هاد لوبورتونيتي ويستافدوا معنا وبارطاجيو معنا باش نربحوا هاد لي كان اللي شرحتهم مدام امينه وشرحتهم مدام زينب. انا عندي لا شونس كو بارطاجيت فيهم كيلكو بوين. Donc, je dis la parole à Madame Amina, Madame Zineb, et merci à vous tous. Donc, merci pour votre assistance, comme je l'ai dit tout à l'heure. Ou Kifma Sangolo, sans vous, on ne peut pas être nous aussi, c'est clair, c'est tout à fait normal. C'est pour vous et pour nous même, c'est réciproque. Et ça nous fait un grand plaisir de vous transmettre notre petit savoir. Et bonne soirée. Madame Zeynep. Bonsoir pour tout le monde et bonne chance pour tout le monde et Inch'Allah à la prochaine. Alors, bon week-end ou تصبحوا على خير. تبارك الله عليكم. Merci à vous tous. Bonne soirée. Merci à vous. Bonne soirée. Bonne nuit.